عاش نابولي فترة طويلة في قمة إيطاليا، ولكن هبوطه بعد سنين في القمة كان بمثابة تحول جذري في تاريخ النادي. فما هي قصة نابولي، وكيف عاد حرفيا من العدم إلى المجد؟ استطاع نابولي مع مارادونا في نهاية الثمانينات وبداية التسعينات تحقيق أفضل فترة في تاريخه. حقق 5 ألقاب، منها دوريان ولقب كأس إيطاليا وكأس السوبر الإيطالية مرة واحدة، بالإضافة إلى أهم لقب في تاريخ النادي على الصعيد الأوروبي والعام، والذي كان كأس الاتحاد الأوروبي المعروف حديثا باسم الدوري الأوروبي. ولكن بعد خروج مارادونا انهار النادي. في أول موسم بعد خروج مارادونا أنهى النادي الدوري في المركز ال11، ولكن أتى أسوأ مركز لهم في موسم 1997-1998 عندما أنهوا الدوري في المركز الأخير ب14 نقطة فقط. وهذا لا يعتبر فقط أسوأ مركز لهم بعد خروج مارادونا، بل هو أسوأ مركز في تاريخ النادي. وهبط نابولي للدرجة الثانية لأول مرة منذ موسم 1962-1963، وأنهوا الموسم الأول في الدرجة الثانية بالمركز العاشر ب51 نقطة. وكان السبب للموسم سيء هو كثرة التعادلات، حيث تعادلوا ب15 مباراة. ولكن على العكس تماما، أنهوا الموسم الثاني في المركز الثاني ب63 نقطة وعادوا للدرجة الأولى. وحتى بعد صعودهم هبطوا للمرة الثانية في المركز ال17 ب36 نقطة. وهذه المرة كانت مختلفة للغاية، حيث قضوا 3 مواسم، وفي ثالث موسم أنهى النادي الدوري في المركز ال14 ب56 نقطة. ولكن هبط نابولي بسبب خسارته لقضية لتجنب الهبوط بسبب ديون قيمتها 70 مليون يورو، التي أدت إلى إفلاس النادي لاحقا. ولكن كان نابولي محظوظا، لأن الإفلاس لم يعني نهاية الاحترافية للنادي، حيث تسمح لائحة كرة القدم الإيطالية الجديدة لمدينة انهار فريقها الاحتفاظ به تحت شركة أخرى. وفي حالة نابولي فقد تأسست بالفعل 4 شركات ليحصلوا على النادي، وأنشأ كل من لوتشيانو غاوتشي رئيس نادي بيروجيا وباولو دي لوكا رئيس نادي سيينا شركات متأملين بإنشاء نابولي جديد. في 26 من أغسطس أسس منتج الأفلام ومالك شركة فيلمورو أوريليو دي لورينتس شركة نابولي سكر. وفي 10 من سبتمبر ترأس أوريليو دي لورينتس النادي، وتم تغيير اسم النادي من سوسييتا سبورتيفا كالتشيو نابولي إلى نابولي سكر. وفي الموسم الأول من رئاسة دي لورينتس أنهى النادي الموسم في المركز الثالث، وتوجه للعب التصفيات المؤهلة للدرجة الثانية. وفي نصف النهائي تأهلوا على حساب نادي سان بنedetتي بمجموع 3 أهداف لهدف. وفي نهاية التصفيات قابلوا نادي أفيلينو وخسروا بهدفان للهدف وظلوا في الدرجة الثالثة. ولكن في ثاني موسم تأهل نابولي للدرجة الثانية في المركز الأول ب68 نقطة. في هذا الموسم كان أكبر نادي إيطالي يتنافس في الدرجة الثانية وهو يوفنتوس، والسبب لتواجده هنا هو فضيحة الكالتشيوبولي. ولهذا السبب أنهى النادي الموسم في المركز الثاني ب79 نقطة خلف يوفنتوس ب85 نقطة بفارق 6 نقاط عن المتصدر. وعاد نابولي للدرجة الأولى بعد غياب دام 9 سنين. استقبل النادي دانييل مانيني ومارك هامشيك من نادي بريشيا بقيمة 7 ملايين يورو لمانيني و5 ملايين ونصف لهامشيك، وإيزاكويل لافيتسي من نادي سان لورينزو الأرجنتيني، ومانويل بلاسي من يوفنتوس ب5 ملايين يورو، وميكلي باتسينسا من فيورنتينا ب4 ملايين و250 ألف يورو، والحارس الأرجنتيني نيكولاس نافارو من نادي أرجنتينوس جونيورز بقيمة 3 ملايين و300 ألف يورو، وولتر غارغانو من نادي دانوبيو الأوروغواياني ب3 ملايين و200 ألف يورو، وماتيو كونتيني من بارما بنفس مبلغ غارغانو، ومارسيلو زاليتا من يوفنتوس بمليون و400 ألف يورو. رحل إيفان تروتا إلى نادي تريفيزو بقيمة 500 ألف يورو، وتوماس سوروميتو إلى نادي بيسكارا ب150 ألف يورو، وكريستيان بوكي بإعارة إلى نادي سيينا، ونيكولاس أموليو بإعارة إلى تريفيزو، وروبين مالدونادو بإعارة إلى نادي كييفو فيرونا. لم يبدأ نابولي الدوري بمستوى جيد. في أول جولة واجه النادي كالياري وخسروا بهدفان أليساندرو ماتري وباسكويل فوجيا، ولكنهم أظهروا ردة فعل قوية وانتصروا بخماسية على أودينيزي بمستوى رائع من إيزاكويل لافيتسي الذي ساهم ب3 أهداف من ال5، وانتصروا بثنائية على سامدوريا في الجولة التي تليها وساهم مارسيلو زاليتا بهما. ولكن توقفت سلسلة الانتصارات مؤقتا عند تعادلهم السلبي أمام إمبولي، ولثالث مباراة على التوالي حصر مانويل بلاسي على بطاقة صفراء، وأخرجه المدرب إدواردو ريغا من قائمة المباراة التالية أمام ليفورنو، واستطاع النادي تحقيق الانتصار بهدف روبرتو سوسا. وفي الجولة السادسة ضد جنوة، وعلى الرغم من حرص المدرب على عدم إيقافه، عاد بلاسي ليحصل على بطاقة صفراء أخرى في الدقيقة 88. وفي هذه المباراة لعب نابولي خلف أبواب مغلقة بلا جماهير كعقاب لجماهيره في الجولة الماضية أمام ليفورنو، حيث رفعوا لافتة مسيئة وأشعلوا قنابل دخان وألقوا زجاجات، وأصابت واحدة منهم مساعد الحكم مما تسبب له بألم، وخسر نابولي بهدفان للهدف. وفي آخر دقيقتان حصل الناديان على 5
بطاقات صفراء، 3 منها لنابولي. وكانت الثلاث جولات التالية أمام أكبر 3 أندية في ذلك الموسم بالترتيب، أمام الأول إنتر ميلان، والثاني روما، والثالث يوفنتوس. خسروا بهدفان لهدف أمام الإنتر بهدفي خوي كروس، وفي ثاني مباراة أمام روما تعادلوا إيجابيا ب4 أهداف ل4 في الملعب الأولمبي لروما، وعلى نابولي بعد تأخره 3 مرات في هذه المباراة. وعلى الرغم من النتائج المتوسطة التي حققها النادي أمام الكبار، في المباراة الثالثة أمام يوفنتوس انتهى الشوط الأول بالتعادل السلبي، وسجل أليساندرو ديل بيرو هدف التقدم ليوفنتوس، ولكن بعدها أظهر نابولي ردة فعل قوية وعاد وسجل 3 أهداف منهما هدفي ماوريتيو دوميتسي. وفي 11 جولة لم يحقق النادي سوى انتصاران، ولكن بداية من جولة أودينيزي انتصروا ب3 أهداف لهدف بمستوى مبهر من إيزيكويلا فيتزي الذي سجل الهدفان. في الدور السادس عشر من كأس إيطاليا واجه النادي لاتسيو، وخرج نابولي بمجموع المباراتان ب3 أهداف لهدفان. وفي المتبقي من جولات الدوري انتصر النادي ب7 جولات منها انتصار على قطبي ميلانو الإنتر والميلان، وتعادلوا ب2 وخسروا ب8، وأنهوا الدوري في المركز الثامن ب50 نقطة، وتأهلوا لآخر نسخة لكأس الإنترتوتو. جاء كريستيان ماجو من سامدوريا بقيمة 8 ملايين يورو، وخيرمان دينيس من نادي اندبندينتي الأرجنتيني ب7 ملايين ونصف يورو، ولياندرو رونالدو من نادي باليرمو بقيمة 5 ملايين ونصف يورو، وسالفاتوري أرونيكا من نادي ريجينا ب1,700,000 يورو. رحل عن النادي ماوريتيو دوميتسي إلى أودينيزي بقيمة 4 ملايين ونصف يورو، وإيمانويل كالايو إلى سيانا ب3 ملايين ونصف يورو، وجورج غوريتش إلى أتلانتا بقيمة 1,000,000 ونصف يورو، وميركو سافيني إلى باليرمو بالمجان، وكريستيان بوكي بإعارة إلى نادي أسكولي، وروبي مالدونادو إلى نادي خيمناسيا الأرجنتيني. قبل بداية الموسم كانت هناك بطولة كأس الإنترتوتو، والتي لم تعد بطولة فيها نهائي وتتويج، بل أصبحت بمثابة تصفيات لكأس الاتحاد الأوروبي. ولعب نابولي ضد نادي بانيونيوس أثينا اليوناني، وانتصروا ذهابا وإيابا بهدفان، وتأهلوا لتصفيات كأس الاتحاد الأوروبي. وفي التصفيات واجه نابولي نادي فلازنيا الألباني، وانتصروا بنتيجة كاسحة كتلتها 8 أهداف ذهابا وإيابا، وتأهلوا لكأس الاتحاد الأوروبي. بدأ الموسم ب5 مباريات بلا هزيمة ب3 انتصارات وتعادلان، وكانت جميع الانتصارات بفارق هدف، بهدفان لهدف على فيورنتينا وباليرمو، وهدف على بولونيا. وكانت الهزيمة الأولى أمام جنوا بعد تقدمهم بهدف إيزيكويلا فيتزي في الدقيقة الأولى، ولكن بعدها تأخروا ب3 أهداف لهدف قبل تسجيل خيرمان دينيس هدف نابولي الثاني. ولكن على الرغم من هذه الخسارة عادوا لسلسلة الانتصارات ضد 2 من أكبر الأندية الإيطالية يوفنتوس ولاتسيو، وانتصروا بهدفان لهدف على يوفنتوس، ولكن لم يكن البيانكونيري في أفضل حالاته، حيث كانوا في المركز 11 على عكس لاتسيو الذي كان في صدارة الدوري، ولكنهم خسروا ب3 أهداف لهدف أمام بولونيا وهبطوا للمركز الخامس. واستمر مستواهم السيء أمام نابولي حين انتصر نابولي بهدف عكسي من سيباستيانو سيفيليا، وفي 10 جولات انتصروا ب5 منهم وتعادلوا ب1 وخسروا ب4. ولكن جاء أسوأ مستوى لنابولي في الموسم حين خسروا في 3 مباريات على التوالي، وحتى بعد تعادلهم في مباراتان وخسارة واحدة عادوا لخسارة ل3 جولات على التوالي، وكانوا في المركز 11 ب35 نقطة ب12 خسارة، أكثر من الانتصارات ب10 انتصارات. بعدها تدخلت الإدارة وأقالت المدرب إدواردو ريغا بعد عطاء دام 4 أعوام، وجلبوا بداله مدرب المنتخب الإيطالي السابق روبرتو دونادوني، والذي كانت لديه خبرة كبيرة في كرة القدم قد تفيد نابولي، حيث كان لاعب الميلان لعقد كامل. بدأ المدرب الجديد مسيرته مع نابولي بنتائج متوسطة حرفيا، منها تعادل مثير أمام سامبدوريا بهدفان لهدفان، حيث حققوا التعادل في الدقيقة 92 بهدف خيرمان دينيس بمستوى رائع من ماريك هامشيك الذي ساهم بالهدفان. ولكن كان الشيء السلبي لنابولي في هذه المباراة ليست النتيجة، بل حصول لاعبيه على 4 بطاقات صفراء، وإثرها تم إيقاف ماتيو كونتيني. ولكن جاءت نتيجة سلبية بعدها لأول مرة بخسارتهم بهدفان أمام كالياري، والصادم أن المدرب دونادوني حقق انتصاره الأول لنابولي في مباراته السادسة، والتي كانت أمام إنتر ميلان بهدف مارسيلو زاليتا. ولكن في ال4 جولات التالية خسر ب3 منهم وتعادل ب1، وفي الجولة الأخيرة من الدوري حقق دونادوني انتصاره الثاني بثلاثية على كييف فيرونا، وأنهى نابولي الدوري في المركز 12 ب46 نقطة بعدد خسارات أكثر من الانتصارات ب16 خسارة و12 انتصار فقط. في بداية الموسم استقطب النادي فابيو كواليريلا من أودينيزي بعقد لمدة 5 مواسم ب18 مليون يورو، وقال بعد انتقاله: لطالما كان نابولي حلمي، واليوم أنا سعيد جدا لأن الحلم أصبح حقيقة. بالإضافة إلى كاميلو زونيغا من سيينا بقيمة 8 ملايين يورو ونصف، وهوغو كامباغنارو من سامبدوريا ووافق على عقد لمدة 4 مواسم ب7 ملايين يورو، وأندريا دوسينا من نادي ليفربول بقيمة 3 ملايين و750 ألف يورو، والحارس مورغان دي سانكتس من نادي إشبيليا ووقع على عقد لمدة 4 أعوام ب1,000,000 يورو. وقال في برنامج إشبيليا فقط: أنا سعيد جدا بالعودة إلى إيطاليا وإلى فريق لديه القدرة على النجاح في السنوات القادمة. وتم تصعيد الشاب لورينزو إنسيني من فريق تحت 19 سنة، وتمت إعارته إلى نادي كافيزي.
رحل العديد من اللاعبين الأساسيين في الفريق مثل دانييل مانيني إلى سامدوريا بملكية مشتركة ب3 ملايين ونصف يورو، وماتيو كونتينيو بإعارة إلى نادي ريال سراغوسا بقيمة 500 ألف يورو، ونيكولاس أموديو بإعارة إلى نادي بياتشينزا، ومارسيلو زاليتا بإعارة إلى بولونيا، ونيكولاس نافارو بإعارة إلى نادي ريفل بليت، وفرانشيسكو مونتورفينو إلى نادي ساليرنيتانا، ومانويل بلاسي بإعارة إلى باليرمو، وكريستيان بوكي بإعارة إلى نادي تشيزنا. في أول 4 جولات من الدوري لم يحقق النادي سوى انتصارا واحد، وفي الجولة الخامسة خسروا ب3 أهداف لهدف أمام إنتر ميلان، وبعد جولتان لعبوا ضد روما وخسروا بهدفان فرانشيسكو توتي، وتمت إقالته دون دوني، وجاء بعده مدرب سامدوريا والتر ماتزاري. وكانت نتائجه جيدة جدا بالنسبة للنادي بمثل حالة نابولي في أول 15 مباراة، حيث حقق الانتصار ب8 جولات، منها انتصار ب3 أهداف لهدفان على يوفنتوس، وتعادل ب7 ولم يخسر في أي جولة. وكانت أول خسارة له أمام أودينيزي ب3 أهداف لهدف. وفي 3 جولات كانوا على موعد للعب مع ناديين كبار في إيطاليا وهما انتر ميلان وروما. تعادلوا سلبيا أمام الإنتر، وتعادلوا إيجابيا بهدفان ضد روما، وكان بينهما تعادل سلبي أمام سيينا، مما أدى إلى حصولهم على 3 تعادلات متتالية. وفي الجولة 29 و30 أمام الميلان ويوفنتوس حققوا تعادلا أمام الميلان وانتصار ثقيل على يوفنتوس ب3 أهداف لهدف. وفي آخر 8 جولات من الدوري حققوا 4 انتصارات وتعادلوا وخسروا بمباراتان، وأنهى نابولي الدوري في المركز السادس ب59 نقطة، وتأهلوا لتصفيات الدوري الأوروبي. بعد شهر من المفاوضات جاء المهاجم الدولي الأوروغواياني إيدنسون كافاني المراقب من مانشستر سيتي وتوتنهام وإنتر ميلان بإعارة من نادي باليرمو ب5 ملايين يورو، ودفع النادي 16 مليون يورو لإكمال الانتقال بشكل كامل في الموسم المقبل. والجزائري حسان يبدأ بإعارة من بنفيكا مع خيار الشراء الدائم. قادر عدد كبير جدا من اللاعبين المؤثرين في الأعوام الماضية في هذا الموسم مثل فابيو كواليريلا إلى يوفنتوس بقيمة 10 ملايين ونصف يورو، وماتيو كونتيني إلى ريال سراغوسا بعد إعارته الموسم الماضي إليهم ب1,300,000 يورو، وخيرمان دينيس إلى أودينيزي بقيمة 2,000,000 يورو، ولياندرو ريناودو بإعارة إلى يوفنتوس ب600,000 يورو مع حق الشراء، ومارسيلو زاليتا إلى نادي كايسير سبور التركي بالمجان. وتم فسخ عقد الحارس نيكولاس نافارو بالتراضي الذي رحل لاحقا إلى أرجنتينوس جونيورز، ولورينزو إنسيني بإعارة إلى نادي فوجيا، وماريانو بولياتشينو بإعارة مع حق الشراء إلى كييفو فيرونا، وكريستيان بوكي بإعارة إلى بيسكارا. في افتتاح الموسم لعب نابولي في تصفيات الدوري الأوروبي أمام نادي إلف سبورك السويدي، وتأهلوا بمجموع مباراتان بثلاثية. في أول جولة من الدوري واجه نابولي فيورنتينا وتعادل الناديان إيجابيا، وشهدت المباراة 9 بطاقات منها 6 لنابولي طرد إثرها مانويل بلاسي بعد حصوله على بطاقتان صفراء. وعلى الرغم من تسجيله هدف نابولي الوحيد حصل الوافد الجديد إيدنسون كافاني على بطاقة صفراء أيضا، وتعادلوا بهدفان ضد باري، وحققوا أول انتصار لهم في هذا الموسم في الجولة الثالثة أمام سامبدوريا بهدفان لهدف، ولكن خسروا أمام كييفو فيرونا ب3 أهداف لهدف بغرابة شديدة. ولإثبات تقلب المستوى في هذا الموسم أو في البداية على الأقل حقق نابولي سلسلة مباريات بلا هزيمة بانتصاران، منها انتصار بهدفان أمام روما، وتعادلوا إيجابيا أمام نادي كاتانيا. في الدوري الأوروبي جاء النادي في مجموعة مع نادي أوتريخت الهولندي وسوى بوخارست الروماني وليفربول. وفي أول 3 جولات من الدوري الأوروبي الذي تعادلوا فيها منها تعادلان سلبيان أمام أوتريخت وليفربول، وبمعجزة تعادلوا مع سوى بوخارست بعد تأخرهم ب3 أهداف، عادوا بهدف التعادل في الدقيقة 93. وبعد الخسارة بهدفان لهدف أمام الميلان في الدوري حقق النادي سلسلة من الانتصارات المتتالية ل3 مباريات على التوالي، وبعدها في ال6 المباريات التالية حققوا انتصارا في 4 مباريات وخسروا في 2. خسر النادي ب3 أهداف لهدف أمام إنتر ميلان، ولكن الغريب جدا في سلسلة المباريات هذه أنهم بعدها مباشرة حققوا انتصارا ثقيلا بثلاثية على يوفنتوس. وفي 13 جولة حقق النادي 9 انتصارات منها سلسلتان على التوالي، الأولى كانت 3 انتصارات على التوالي منها انتصار بهدفان على روما، والثانية كانت 4 على التوالي وخسروا في مباراتان وتعادلوا في مباراة. في دور 16 من كأس إيطاليا واجه النادي بولونيا وانتصروا بهدفان لهدف. وفي دور ربع النهائي خرج نابولي من البطولة بعد خسارتهم من إنتر ميلان بنتيجة 5 أهداف ل4 بعد ركلات الجزاء. تأهل نابولي للدور التالي من الدوري الأوروبي في المركز الثاني ب7 نقاط خلف ليفربول ب10 نقاط، وواجهوا نادي فياريال وخرجوا من البطولة بعد خسارتهم في الإياب بهدفان لهدف. في آخر 6 جولات من الدوري لم يحقق النادي سوى انتصارا وحيدا، وخسروا في 3 مباريات وتعادلوا في مباراتان في آخر الجولتين بهدف لهدف أمام إنتر ميلان وبهدفان لهدفان أمام يوفنتوس. وأنهى نابولي الدوري في المركز الثالث ب70 نقطة، وتأهلوا لدوري أبطال أوروبا لأول مرة منذ 20 سنة في موسم 1990-1991 مع مارادونا.
أتى إلى النادي السويسري جوكهان إلا من أودينيزي ب 18 مليون يورو. وبعد إعارته الموسم الماضي اشترى النادي إدينسون كافاني بشكل كامل من باليرمو بقيمة 12 مليون يورو، وبليرنزي مايلي من بارما لمدة 5 سنين ب 9 ملايين يورو. وقال: كنت حقا أريد الانضمام إلى نابولي، انضممت إلى فريق قوي جدا وجماهير رائعة، أنا جاهز لهذه المغامرة الجديدة. بالإضافة إلى جوران بانديف بإعارة مع حق الشراء من إنتر ميلان بقيمة 1.5 مليون يورو، وأعادوا الملكية الكاملة لدانييل مانيني من سامدوريا ب 500 يورو فقط بعد هبوط سامدوريا للدرجة الثانية وعدم تقديمهم أي عرض للحفاظ عليه، وباعوه مباشرة للنادي سيينا ب 650 ألف يورو. بعد إعارته الموسم الماضي إلى يوفنتوس غادر فابيو كواليريلا بشكل كامل إلى يوفنتوس بقيمة 10 ملايين ونصف يورو، ومانويل بلاسي من ضمن صفقة التبادل مع بارما للحصول على بلارينزي مايلي ب 1.5 مليون يورو، وماريون بوليتشينو إلى باري ب 300 ألف يورو، ونيكولاس أموديو إلى نادي بينيرول الأورغوياني بالمجان، وميكيلا باتسينسا إلى يوفنتوس بالمجان، ولياندرو رونالدو بإعارة إلى نادي نوفارا، وسالفاتوري أرونيكا إلى باليرمو، ولورينزو إنسيني بإعارة إلى بيسكارا. وبعد عطاء طويل مع النادي ل5 سنين اعتزل المهاجم المخضرم كريستيان بوكي. في أول جولة من الدوري حقق نابولي انتصارا كبيرا على جنوا ب6 أهداف لهدف بمستوى رائع من بانديف الذي ساهم ب3 أهداف من أصل ال6. وفي ثاني جولة انتصروا ب3 أهداف لهدف على تشيزنا، ولكن كان المستوى الرائع في بداية الموسم على وشك الانهيار، لأن الجولة الثالثة كانت أمام بطل الموسم الماضي الميلان، ولكنهم انتصروا ب3 أهداف لهدف بثلاثية إدينسون كافاني. Anzi di fronte Dossena, poi il traversone per Aquilani, Alberto! Aquilani! 1-0! Credo che sia il primo gol. C'è anche Dossena, il traversone sul secondo palo, poi Cavani! E il Matador! 1-1 subito! Gargano 4 contro 3, Gargano ancora l'apertura, Cavani a giro! E il Matador! 2-1! Un attaccante forte. Dentro c'è ancora Hamsik, il pallone arriva, poi Matador! 3 gol con il Milan, come con la Juventus l'anno scorso. Troppo in difficoltà a centrocampo. وبعد مباراتان تغلب نابولي بثلاثية على قطب ميلان الآخر إنتر ميلان، وبعد 3 جولات شهدت 3 نتائج متقلبة حين تعادلوا وانتصروا وخسروا، وبعدها جاءت سلسلة التعادلات لجولتان. في الجولة 11 المؤجلة ضد يوفنتوس استمرت سلسلة التعادلات بعد التفوق على البيانكونيري ب3 أهداف لهدف، عادت السيدة العجوز بهدفان، وانتهت المباراة بالتعادل ب3 أهداف ل3. حقق النادي انتصاره الأول منذ 4 جولات ب4 أهداف لهدفان أمام نادي ليتشي. وقع نابولي في مجموعة دوري أبطال أوروبا مع فياريال ومانشستر يونايتد وبايرن ميونخ، وانتصر النابولي في 3 جولات وتعادلوا في مباراتان وخسروا في جولة واحدة فقط، وأنهوا المجموعة في المركز الثاني ب11 نقطة خلف بايرن ميونخ لنتقدم ل8 جولات. ولكن قبلها ماذا حدث لنابولي؟ لم ينتصر نابولي إلا في مباراة واحدة فقط، وتعادلوا ب5 وخسروا في مباراتان. ولكن على عكس آخر 15 عاما حقق النادي أطول سلسلة انتصارات آخر عقدين، حيث انتصروا ل5 مباريات على التوالي، ومنها انتصار بهدف على إنتر ميلان. تأهل نابولي من دور ثمن النهائي في كأس إيطاليا بعد انتصارهم على تشيزنا بهدفان لهدف، وواجهوا إنتر ميلان في ربع النهائي وتفوق النادي بهدفان. في الدور السادس عشر من دوري الأبطال وقع نابولي مع نادي تشيلسي، وانتهت مباراة الذهاب بنتيجة 3 أهداف لهدف لصالح النادي، وفي مباراة الإياب فاز نابولي ب4 أهداف لهدف بعد الأشواط الإضافية. التذبذب في هذا الموسم لم يكن شيء غير مألوف، فبعد سلسلة الانتصارات الماضية في الدوري أتت سلسلة من النتائج السلبية، إذ تعادلوا بجولتان وخسروا ب3، وفي جميعها استقبل نابولي 3 أهداف أمام يوفنتوس ولاتسيو وأتلانتا. في نصف نهائي الكأس ضد سيينا خسر نابولي ذهابا بهدفان لهدف، وانتصروا إيابا بهدفان، وتأهلوا إلى نهائي كأس إيطاليا لأول مرة منذ موسم 1996-1997. وفي آخر 6 جولات من الدوري انتصر النادي ب4 جولات وتعادلوا وخسروا في مباراة، وأنهوا الدوري في المركز الخامس ب61 نقطة وتأهلوا للدوري الأوروبي. كانت آخر مباراة في الموسم هي نهائي الكأس، وكانت ضد يوفنتوس. Lavezzi va a terra e calcio di rigore per il Napoli. Protesta Storari fino a protestare, sta rischiando, ma non deve. Parte Cavani e il gol del Napoli, è il Matador, 1-0 per il Napoli sotto la curva nord. Cavani, Pandev, Hamsik a tu per tu con Storari, Hamsik e il 2-0 del Napoli, 2-0 del Napoli al 38esimo del secondo tempo. Contropiede micidiale, letale del Napoli che ha sfruttato al meglio la sua principale. Il Napoli ha vinto la Coppa Italia. انتصر نابولي بهدفان على البيانكونيري، وحققوا أول بطولة كبرى لهم منذ 21 سنة، تحديدا من موسم 1990-1991.
استقطب النادي فالان بهرامي من فيورنتينا لعقد ل5 سنوات بقيمة 8 ملايين يورو. وفي نفس اليوم أعلن عن حادث مروري تورط به اللاعب، ولكن تبين أن الخطأ كان على الطرف الآخر بعد أن التف بشكل غير قانوني، ولحسن الحظ لم يخرج أي من الطرفان بإصابات. وبعد إعارته للنادي في الموسم الماضي أتى غوران بانديف بشكل كامل من إنتر ميلان ل3 أعوام ب7 ملايين يورو ونصف، وقبل تخفيض راتبه فقط للاعب مع النادي. وقال الرئيس أوريليو دي لورينتس: غوران رجل طيب، وبالإضافة إلى كونهم آلات حرب فإن اللاعبين رجال أيضا. بانديف في قمة نضجه وسيكون قادرا على تقديم الكثير للفريق. يجب على جماهير نابولي أن تشعر بالامتنان للاعب، فقد كان كريما للغاية وتصرف بأدب، وافق على أن يتقاضى معنا راتبا أقل مما كان يتقاضاه في الإنتر، وبذلك احترم المعايير التي وضعها النادي بما يتماشى مع قواعد اللعب المالي النظيف. أتمنى أنه لن يبقى ل3 سنين فقط في نابولي، بل سيدافع عن ألواننا لفترة أطول. وأتى لاعب آخر من فيورنتينا أليساندرو جامبيريني ل3 سنين ب1,750,000 يورو. غادر إسكويلا فيتسي إلى نادي باريس سان جيرمان بقيمة 30 مليون يورو، ووالتر غارغانو بإعارة إلى إنتر ميلان ب1,200,000 يورو مع خيار الشراء، وأندريا دوسينا بإعارة إلى باليمو في يناير. في بداية الموسم لعب النادي في كأس السوبر الإيطالي ضد اليوفنتوس، وانتهى الوقت الأصلي بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان، وخسر النادي ب4 أهداف لهدفان بعد الأشواط الإضافية. وشهدت المباراة طرد زونيغا وبانديف، وتم إيقاف دوسينا من المحكمة الرياضية. حقق النادي 3 انتصارات في أول 3 جولات من الدوري قبل تحقيقهم 3 انتصارات أخرى يتوسطها تعادل أمام كاتانيا. وأول اختبار كبير لهم في هذا الموسم كان أمام يوفنتوس، ولم يتخطوه بخسارتهم بهدفان. في الدوري الأوروبي وقع نابولي في مجموعة مع نادي أيكسون السويدي وبي اس في ايندهوفن ونادي دنيبرو الأوكراني. وفي أول جولة أمام أيكسون انتصر نابولي برباعية، ولكن خسروا ب3 أهداف أمام ايندهوفن، وعلى الرغم من توقع فوز النادي بنسبة 73% خسروا ب3 أهداف لهدف ضد دنيبرو، وكانوا في المركز الثالث ب3 نقاط فقط. وأيضا في الدوري لم تكن النتائج أفضل بكثير. في 4 جولات انتصروا بمباراتان، وتعادلوا وخسروا في مباراة قبل الجولة 13 ضد الميلان الذي كان يمر بفترة سيئة للغاية، حيث لم ينتصروا سوى ب5 مباريات فقط وخسروا ب6. وكان توقعات تشير إلى فوز نابولي بنسبة 70%، وبالفعل انتهت 43 دقيقة بنتيجة هدفان لنابولي، ولكن انتهت المباراة بنتيجة هدفان لهدفان بعد عودة الميلان بهدفي ستيفان الشعراوي. وانتصروا في الجولتين التاليتان أمام كالياري بهدف وبيسكارا ب5 أهداف لهدف. في الدوري الأوروبي صعد النادي للمركز الثاني بعد انتصارهم أمام دنيبرو وأيكسولنا، وخسروا أمام ايندهوفن، وتأهلوا للدور التالي بعد أن أنهوا المجموعة في المركز الثاني ب9 نقاط. بعد الانتصارين السابقان بالدوري خسر نابولي بهدفان لهدف أمام إنتر ميلان، وفي الجولة التي تليها خسر النادي ب3 أهداف لهدفان أمام بولونيا في آخر دقيقتين، على الرغم من أن النسبة المتوقعة لفوز بولونيا في هذه المباراة كانت 0% حسب موقع ترانسفير ماركت. خرج نابولي من الدوري السادس عشر من كأس إيطاليا من أمام نفس الفريق بنتيجة هدفان لهدف. في الجولة التاسعة عشر قابل نابولي روما وانتصروا ب4 أهداف لهدف. في 4 جولات استطاع النادي الانتصار ب3 منهم وتعادلوا في جولة، وفي ال4 جولات التي تليها تعادل نابولي فيها كلها، منها تعادل إيجابي أمام يوفنتوس. في الدوري الثاني والثلاثون من الدوري الأوروبي خرج نابولي أمام نادي فيكتوريا بيلزن ب5 أهداف بمجموع المباراتين قبل تعادل النادي أمام الميلان. حقق سلسلة من الانتصارات ل3 جولات، وكانت هذه المباراة توسط سلسلة الانتصارات الثانية ب5 انتصارات أخرى، منها انتصار ب3 أهداف لهدف أمام الإنتر، وخسروا في الجولة الأخيرة أمام روما بهدفان للهدف، وأنهوا الدوري في المركز الثاني ب78 نقطة، وهو أفضل مركز لهم من عام 1990، وتأهلوا لدوري أبطال أوروبا خلف البطل يوفنتوس. مباشرة بعد يوم من الجولة الأخيرة من الدوري تمت إقالة المدرب والتر مازاري، وجاء بطل الدوري الأوروبي مع تشيلسي الإسباني رافائيل بينيتيز بعقد لمدة موسمان. استقطب النادي الثلاثي غونزالو هيغوين بعقد ل5 سنوات ب39 مليون يورو وراؤول البيول، ووقع على عقد يربطه مع النادي ل4 سنوات القادمة بقيمة 12 مليون يورو. وخوسيه كايخون الذي وقع للنادي ب9 ملايين ونصف يورو من ريال مدريد، والجورجينيو من هيلز فيرونا بقيمة 9 ملايين ونصف يورو، ودريس ميرتنز من بي اس في ايندهوفن ل5 أعوام ب9 ملايين ونصف يورو، والحارس بيبيرينا بإعارة من ليفربول. غادر إدنسون كافاني إلى باريس سان جيرمان ب64 مليون ونصف يورو، والحارس مورغان دي سانكتس إلى روما ب500 ألف يورو، وأندريا دوسينا إلى ساندرلاند بالمجان، ووالتر غارغانو بإعارة إلى بارما، ولياندرو رونالدو إلى نادي ليفورنو بالمجان، وهوغو كامباغنارو إلى إنتر ميلان بالمجان، واليساندرو جامبيريني بإعارة إلى جنوا، والقائد باولو كانافارو بإعارة إلى نادي ساسولو في الشتاء. في أول 7 جولات من الدوري انتصر النادي ب6 منهم يتخللها تعادل أمام نادي ساسولو الصاعد حديثا، ومن بين انتصاراته كان انتصاره بهدفان لهدف أمام الميلان. وخسروا أول مرة في هذا الموسم أمام روما بهدفان ميرالين بيانيتش. وقع نابولي في مجموعة من أصعب مجموعات دوري أبطال أوروبا في هذا الموسم مع نادي أولمبيك مارسيليا وأرسنال وبوروسيا دورتموند. أول جولة كانت أمام نادي بوروسيا دورتموند، وعلى الرغم من توقعات الجماهير بانتصار بوروسيا دورتموند انتصر نابولي بنتيجة هدفان للهدف، وخسروا باستحقاق بهدفان ضد أرسنال، حيث لم يسدد نابولي سوى تسديدة واحدة على مرمى الحارس البولندي فويتشيك تشيزني، وحققوا انتصارا بهدفان لهدف أمام مارسيليا في الجولة الثالثة، وكانوا في المركز الثالث ب6 نقاط بالتعادل مع المركز الأول والثاني بوروسيا
بروسيا دورتموند وأرسنال. انتصر نابولي في 3 جولات على التوالي وسجل فيها كلها هدفان، ولكن توقفت هذه السلسلة الجولتين بخسارتهم ب3 أهداف أمام يوفنتوس وبهدف أمام بارما. وفي آخر 3 جولات من مجموعة دوري الأبطال انتصر نابولي باثنتان منهم وخسروا في واحدة، وأنهى النادي المجموعة في المركز الثالث ب12 نقطة بالتعادل مع بروسيا دورتموند وأرسنال، وعلى الرغم من ذلك خرجوا إلى الدوري الأوروبي. في الجولة ال15 تعادل النادي مع أودينيزي ب3 أهداف ل3 بعد تفوقهم بهدفان. استطاع أودينيزي العودة بهدفان ولكن عاد نابولي بهدف زمايلي، وفي دقيقة 81 انتهت المباراة بالتعادل بعد تسجيل دوسان باستا الهدف الثالث لأودينيزي. وعلى الرغم من التعادل أمام أودينيزي حقق النادي انتصارا بنتيجة 4 أهداف لهدفان على إنتر ميلان، وعلى الرغم من استحواذ الإنتر كانت محاولات وتسديدات نابولي على المرمى متفوقة على الميراتوري. وبعد 5 جولات أخرى و8 جولات للا هزيمة فوز نابولي أمام صاحب المركز الثاني عشر نادي أتلانتا بثلاثية، وكانت نسبة فوز أتلانتا حسب ترانسفير ماركت هي فقط 3%، ومع ذلك اكتسحوا نابولي وحققوا انتصارا كبيرا ب3 أهداف لهدف أمام الميلان. لنعود إلى يناير حين انتصر نابولي ب3 أهداف لهدف أمام أتلانتا في دور ثمن النهائي من كأس إيطاليا، وفي دور الربع النهائي تأهلوا أمام لاتسيو في انتصارهم بهدف. نصف النهائي كان أمام نادي العاصمة روما، وبعد تأخر النادي بهدفان عاد نابولي بهدف عكسي من حارس نابولي السابق مورغان دي سانكتس وهدف دريس ميرتنز الذي دخل المباراة قبلها ب4 دقائق فقط، ولكن خسروا بهدف جيرفينيو. ولكن الذي حدث في سان باولو كان قريبا للغاية. lunga per Maggio, andando fuori tempo Bastos, Maggio va al cross d'interno e c'è il vantaggio del Napoli con Callejon di Tebato. De Santis, grande ex di questa sfida e palla dentro sul colpo di testa di Higuain. Mertens trova il corridoio per Jorginho ed è il 3-0 per il Napoli. Jorginho valutato in posizione regolare colpisce. اكتسح نادي الجنوب روما بثلاثية ممتعة وتأهلوا لثاني مرة في 3 أعوام لنهائي كأس إيطاليا. انتصر نابولي بهدفين على ساسولو في الدوري وتعادلوا إيجابيا ضد جنوا. في الجولة الثانية من الدوري الأوروبي قبل نابولي نادي سوانسي سيتي، وبعد انتصارهم ب3 أهداف لهدف في الإياب تأهل النادي للدوري السادس عشر. وبعد جولتان أخرى في الدوري تعادل نابولي إيجابيا أمام ليفورنو وانتصروا على روما بهدف. في ثمن نهائي الدوري الأوروبي وقع نابولي مع نادي بورتو البرتغالي وخسر النادي ذهابا بهدف، وتمكنوا من التعادل بهدفان في الإياب، وخرج نابولي من البطولة بعد خسارتهم بمجموع المباراتين ب3 أهداف لهدفان. انتصر نابولي بمباراتان وخسروا في مباراة في 3 جولات من الدوري قبل مقابلة المتصدر يوفنتوس الذي لم يخسر سوى في جولة واحدة طوال الموسم، وانتصر نابولي عليهم بثنائية، وكانت هذه ثاني وآخر هزيمة للبيانكونيري. وفي ال4 جولات التالية لم ينتصر نابولي سوى بواحدة منهم، وتعادلوا في مباراتان منها تعادل سلبي أمام الإنتر وخسروا بمباراة أمام بارما. واجه نابولي فيورنتينا في نهائي كأس إيطاليا الذي لم يحقق أي بطولة في آخر 13 سنة، فهل تكون هذه عودة النادي من فلورنسا أم هو ثاني لقب كأس إيطاليا لنابولي في 3 أعوام؟ Corridoio per Insigne che va di prima, Insigne e rete per il vantaggio del Napoli. Napoli 1, Fiorentina 0. Cerca l'assist per Hamsik, sta arrivando Insigne, ancora lui, sinistro, deviazione, palla in rete. Insigne, ancora lui. Assolutamente. Intanto Vargas, una chance per lui, Vargas, sinistro ed è il gol della Pallo, favorisce la giocata del Napoli. Mertens chiude il conto di questa finale. È il 3-1 per il Napoli. Controgiocata micidiale in Napoli è pronto ed alza la coppa. انتصر النادي من الجنوب ب3 أهداف لهدف أمام فيورنتينا وحققوا ثاني لقب كأس إيطاليا لهم في 3 مواسم، والذي يعتبر أفضل أداء لهم منذ فترتهم الذهبية مع مارادونا. بعد الأداء المتوسط في الجولات السابقة من الدوري تبقت فقط آخر 3 جولات كلها ضد أندية من منتصف الجدول كالياري، سامدوريا وهيلاس فيرونا، وانتصر نابولي فيهم كلهم، منها مباراتان انتهت بتفوق نابولي ب5 أهداف أمام سامدوريا وهيلاس فيرونا. أنهى نابولي الموسم في المركز الثالث ب78 نقطة خلف روما والبطل يوفنتوس الذي حصل على 102 نقاط، وتفوق النادي في هذا الموسم على قطبي ميلانو بالإضافة إلى لاتسيو في ترتيب الدوري، وتأهلوا لتصفيات دوري الأبطال. أتى قلب الدفاع السنغالي خليد كوليبالي من نادي خينك البلجيكي ل5 أعوام ب7 ملايين و750 ألف يورو، وقال: أنا سعيد جدا للعب مع نابولي، نادي مهم مع مشروع عظيم، أنا مستعد لهذه المغامرة ولا أستطيع الانتظار لبدء العمل مع زملائي الجدد لأجرب سان باولو. وجاء جوناثان دي غوزمان من فيريال ب6 ملايين يورو وقال: أنا سعيد بقدومي إلى نابولي، لا أستطيع الانتظار حتى بداية الموسم. بالإضافة إلى قلب الدفاع الإسباني دافيد لوبيس من نادي إسبانيول ل5 أعوام ب5 ملايين و300 ألف يورو. غادر فان بهرامي إلى نادي هامبورغ ب6 ملايين يورو، والثنائي بليرم زمايلي وغوران بانديف إلى نادي غلط السراي ب1,350,000 يورو لزمايلي وبالمجاني بالنسبة إلى بانديف، وأليساندرو كامبيريني إلى كييف فيرونا ب300,000 يورو. وبعد إعارته الموسم الماضي انتقل باولو كانافارو بشكل كامل إلى ساسولو بقيمة 1000 يورو فقط بسبب غير مؤكد، ولكن يقال بأن بينيتيز لم يكن يريده، وهذا سبب
بسبب الإعارة السابقة من الأساس. في تصفيات دوري أبطال أوروبا تقابل نابولي مع النادي الإسباني أتلتيك بلباو، وتعادل الناديان إيجابيا في سان باولو، ولكن في سماميس خسر النادي ب3 أهداف لهدف ولم يتأهلوا إلى دوري الأبطال، ولكن ذهبوا للدوري الأوروبي. بدأ نابولي الدوري بشكل إيجابي حين انتصروا بهدفان لهدف أمام جنوا، أو هذا ما كان المتوقع قبل خسارتهم في الجولتين التاليتان بهدف أمام كييفو فيرونا وأودينيزي، وحتى مع تعادلهم أمام باليرمو. وقد تفكر بأنها نتيجة إيجابية بالنسبة للجولتين الماضية، ولكنها كانت سلبية جدا حيث تفوقوا بهدفان في أول 11 دقيقة، وعاد باليرمو بهدفان، واستطاع نابولي تسجيل هدف ثالث من كايخون، ولكن سجل هدف التعادل أندريا بيلوتي لباليرمو. وهذه المباراة وحدها تثبت أنه مهما كان الهجوم قويا فقد يدمر الدفاع كل شيء. ولكن واخيرا عاد نابولي للنتائج الإيجابية عندما انتصروا بمباراتين على التوالي حتى الجولة السابعة التي كانت أمام إنتر ميلان، ولم تبدأ الأحداث حتى الدقيقة 79 عندما سجل خوسيه كايخون الهدف الأول لنابولي، ولكن تعادل الإنتر بهدف الكولومبي فريدي غوارين. وعاد خوسيه كايخون في الدقيقة 90 من المباراة عندما سجل هدف التقدم مرة أخرى لنابولي، وبعدها بدقيقة فقط سجل البرازيلي هيرنانيس هدف حسم التعادل للإنتر. وفي هذه المباراة تم إيقاف مساعد المدرب فابيو بيكيا ومدرب نابولي السابق والإنتر حاليا والتر ماتزاري. في الدوري الأوروبي وقع نابولي في مجموعة مع أندية مستواهم أقل بكثير من نابولي كنادي سلوفان براتسلافا الروسي وسبارتا براغ التشيكي ويونغ بوس السويسري. انتصر النادي في أول جولتان أمام سبارتا براغ وسلوفان براتسلافا بهدفان، ولكن خسروا بهدفان أمام يونغ بويز. في الجولة الثامنة اكتسح النادي هيلاس فيرونا ب6 أهداف لهدفان بمستوى رائع لمارك هامشيك وغونزالو هيغواين، ولكن على الرغم من المستوى المبهر أمام هيلاس فيرونا تعادل النادي إيجابيا أمام أتلانتا بهدف غونزالو هيغواين الذي أتى في الدقيقة 86، ولكن بعدها ب6 دقائق فقط أضاع هيغواين ركلة جزاء كانت ستحسم الانتصار. وانتصروا بهدفان أمام صاحب المركز الثاني روما، وكانت هذه ثاني خسارة يتلقاها روما في الموسم. في الجولة 11 واجه نابولي فيورنتينا وانتصروا بهدف هيغواين، وهذا جيد، ولكن السيء كان إصابة إنسيني وإيقاف جورجينيو بعد تلقيه رابع بطاقة صفراء في هذا الموسم. تعادل النادي مع كالياري ب3 أهداف ل3، وكان هذا التعادل سلبيا لنابولي، وهذه ليست المرة الأولى حيث تفوق نابولي بهدفان وعاد كالياري بهدفان وسجل نابولي هدف التقدم، وتعادل كالياري مرة أخرى وانتهت المباراة بالتعادل الكارثي لنابولي. في الجولة 13 لعب النادي مع سامبدوريا، وكان نابولي متأخرا بهدف إلى الدقيقة الأخيرة حتى سجل دوفان زاباتا هدف التعادل في الدقيقة الأخيرة، وطرد خالد كوليبالي بعد تلقيه بطاقتان صفراء. تعادل النادي للمرة الثالثة على التوالي أمام نادي إمبولي، ولكن على عكس المرة السابقة هذه المرة كان نابولي هو المتأخر بهدفان، ثم عاد بهدفان زاباتا ودي غوزمان. في آخر 3 جولات من مجموعة الدوري الأوروبي انتصر النادي في مباراتين بثلاثية أمام يونغ بويز وسلوفان براتسلافا، وتعادلوا سلبيا أمام سبارتا براغ وأنهوا المجموعة في المركز الأول ب13 نقطة. خسر النابولي في الدوري أمام الميلان بهدفان لأول مرة بعد 11 جولة بلا أي هزيمة، وفي نفس الجولة تم إيقاف راؤول البير بعد تلقيه مباراتان صفراء لمباراتان على التوالي، وانتصروا بعدها بهدفان أمام بارما. في كأس السوبر الإيطالي واجه نابولي يوفنتوس، واجهت المباراة بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان، وسجل تيفيز وهيغواين الهدفان للبيانكونيرو ونابولي، وتوج النادي باللقب بعد ركلات ترجيح انتهت ب8 أهداف ل7 بعد انتصار ب4 أهداف لهدف أمام تشيزنا. وبعدها كانت هناك مواجهة ستتكرر مرة أخرى وهي المواجهة أمام يوفنتوس، وعلى عكس السوبر الإيطالي خسر نابولي في هذه المباراة ب3 أهداف لهدف، ولكن لم تكن هذه النهاية لنابولي حيث حققوا سلسلة من الانتصارات التي استمرت ل4 جولات على التوالي. ولكن الغريب هو أنه بعد كل هذه الانتصارات والمستوى الرائع خسر النادي لأول مرة أمام صاحب المركز الرابع عشر باليرمو ب3 أهداف لهدف، ولكن بعدها انتصروا بهدفان على ساسولو. في دوري 32 من الدوري الأوروبي قابل نابولي نادي طرابزون سبور وانتصروا بخماسية ذهابا وإيابا. استطاع النادي التأهل لدور ربع نهائي كأس إيطاليا بعد التفوق على أودينيزي ب7 أهداف ل6 بعد ركلات الجزاء. وفي ربع النهائي قابل نابولي إنتر ميلان وانتصر نابولي بهدف وحيد وتأهلوا لدور نصف النهائي، ولكن خسر النادي بهدف أمام تورينو. وعادت مواجهة لتتكرر مرة أخرى أمام إنتر ميلان، وحقق نابولي تعادلا بنتيجة هدفان لهدفان، وكعادة النابولي في معظم تعادلاته وقد كان متقدما بهدفي هامشيك وهيغواين، ولكن عاد الإنتر بعدها بهدفان. وفي نفس المباراة تم طرد هنريكي الذي تسبب بركلة جزاء كانت هي المتسببة بشكل مباشر بالهدف الثاني. ومن الأسوأ إلى الأسوأ خسر نابولي بهدفان أمام هيلاس فيرونا وتم إيقاف راؤول البيور. في الدوري 16 من الدوري الأوروبي قابل نابولي النادي الروسي دينامو موسكو، واكتفى النادي بمباراة الذهاب حيث انتصروا ب3 أهداف لهدف وتأهلوا لربع النهائي، حيث انتهت مباراة الإياب بالتعادل السلبي. على العكس تماما تعادلوا إيجابيا ضد أتلانتا وتم إيقاف جوكهان إلنر، ولكن أتت الجولة الأهم أمام روما وللأسف خسروا بهدف. في نصف نهائي كأس إيطاليا واجه النادي لاتسيو، وفي الذهاب انتهت المباراة بالتعادل إيجابي وخرجوا بعد خسارة مباراة الإياب بهدف، ولكن على الرغم من الخسارة في الدوري أمام روما والخروج من الكأس حقق نابولي انتصاران أمام فيورنتينا وكالياري بثلاثية في المباراتان. في ربع نهائي الدوري الأوروبي سحق نابولي النادي
نادي فولفسبورغ ب4 أهداف لهدف، ولكن مباراة الإياب انتهت بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان، وتأهلوا للنصف النهائي بمجموع مباراتي الذهاب والإياب ب6 أهداف ل3. أكمل نابولي سلسلة انتصاراته في الدوري بعد انتصارهم ب4 أهداف لهدفان أمام سامبدوريا، ولكن سحق النادي بنفس النتيجة تماما أمام النادي القريب من الهبوط صاحب المركز السادس عشر إمبولي. وعلى الرغم من الخسارة أمام نادي لا ينافس في المراكز العشرة الأولى، حتى تفوق نابولي على أحد الكبار إيطاليا الميلان بثلاثية نظيفة. ولغرابة هذا الموسم تعادل النادي بهدفان لهدفان أمام متثيل الترتيب بارما في نصف نهائي الدوري الأوروبي، على بعد خطوة فقط عن أول نهائي أوروبي للنادي منذ عام 89. قابل نابولي نادي مألوف وهو دنيبرو الأوكراني، وتعادلوا إيجابيا بهدف لهدف ذهابا، ولكن للأسف خسروا بهدف إيابا وخرجوا من البطولة بأقدام ييفين سيليزنيوف، حيث كان هو من سجل هدف التعادل ذهابا وهو من سجل الهدف الوحيد إيابا. بعدها انتصر النادي بصعوبة أمام تشيزنا صاحب المركز التاسع عشر ب3 أهداف لهدف، ولكن خسروا بآخر الجولتان ب3 أهداف لهدف و4 أهداف لهدفان أمام يوفنتوس ولاتسيو. أنهى نابولي الموسم في المركز الخامس ب63 نقطة بفارق نقطة عن صاحب المركز الرابع فيورنتينا، وتأهلوا للدوري الأوروبي. قبل بداية الموسم قدم المدرب رافائيل بينيتيز استقالته من منصب تدريب نابولي للذهاب إلى ريال مدريد، وجلب النادي المدرب موريتسيو ساري، المدرب الذي لم يسبق له تدريب أي نادي في الدرجة الأولى قبل الموسم الماضي، حين درب إمبولي الصاعد حديثا والقريب جدا من مراكز الهبوط، وكان هو من جعلهم يصعدون للدرجة الأولى من الأساس بعقد لمدة عام واحد فقط مع إمكانية التجديد لعام آخر. استقطب النادي آنا البرازيلي من أودينيزي ب11.5 مليون يورو، وعاد الحارس بيبيرينا ولكن ليس من ليفربول بل هذه المرة من نادي بايرن ميونخ بقيمة 2 مليون يورو، ورحب به الرئيس دي لورنتس قائلا مرحبا بعودتك بيبيرينا، بالإضافة إلى السيد هيساج من إمبولي ب5 ملايين يورو. غادر جوكهان إيلنر إلى نادي ليستر سيتي بقيمة 7 ملايين يورو، وولتر غارغانو إلى نادي مونتير المكسيكي ب1.5 مليون يورو، وجوناثان دي غوزمان بإعارة إلى نادي كاربي الصاعد حديثا إلى الدرجة الأولى للمرة الأولى في تاريخه، وكاميلو زونيغا بإعارة إلى بولونيا. بدأ نابولي الموسم مع المدرب الجديد ساري بخسارة بهدفان لهدف أمام ساسولو في آخر 6 دقائق، وفي الجولة الثانية استطاع النادي التقدم على سامدوريا بهدفان هيغوين، ولكن عاد سامدوريا بهدفي إيدير، وتعادلوا للمرة الثانية على التوالي بهدفان لهدفان أمام نادي ساري السابق إمبولي، وعلى عكس أغلب المرات السابقة التي تعادل بها النادي حيث يعود الخصم على نابولي، هذه المرة كان النادي هو المتأخر بالمرتان. بعد 3 جولات حقق النادي أول انتصار لهم بالموسم أمام لاتسيو باكتساح ب5 أهداف، والغريب أنهم تعادلوا سلبيا أمام الصاعد حديثا كابري، وكانت هذه الجولة مهمة جدا لأن الجولتان التي تليها كانت أمام يوفنتوس والميلان، فكان على النادي الدخول بنفسية جيدة. انتصر النادي بهدفان لهدف أمام يوفنتوس، ولكن للأسف أصيب إنسيني الذي كان هو من سجل الهدف الأول. وفي الجولة السابعة أمام الميلان أنهى النادي الشوط الأول بتفوق نابولي بهدف، ولكن كان الشوط الثاني مختلفا تماما حيث سجل النادي 3 أهداف أخرى، مما جعل الانتصار بالمجمل برباعية لمستوى رائع من إنسيني الذي سجل هدفان وصنع هدف. الجولة الثامنة كانت أمام فيورنتينا، وبعد شوط أول انتهى بالتعادل السلبي استطاع نابولي في الشوط الثاني تسجيل هدفان، وانتهت المباراة بنتيجة هدفان لهدف، ولكن أصيب في هذه المباراة دريس ميرتنز بعد 18 دقيقة من دخوله للمباراة. في الدوري الأوروبي جاء نابولي في مجموعة مع نادي ليغا فارسافا البولندي وكلوب بروج وميتشولين الدنماركي، وانتصر النادي بخماسية على كلوب بروج بالإضافة إلى انتصار بهدفان أمام ليغا فارسافا و4 أهداف لهدف على ميتشولين. حقق نابولي سلسلة من المباريات بلا هزيمة ل6 جولات، 5 منهم كانت انتصارات ويتوسطها تعادل أمام جنوا، وأحد الانتصارات ال5 كانت أمام المتصدر إنتر ميلان بهدفان رائعان من هيغوين. Buccia Miranda, c'è Callejon che spinge per Gonzalo Higuain! 65 secondi! Scatta Higuain primo sul pallone, Higuain per chiuderla! 2-0, il raddoppio del Pipita al 62esimo. Non trova più il pallone, poi sì, calcia e accorcia le distanze. ولكن الغريب أنه كان على نابولي الذي أصبح هو المتصدر مواجهة صاحب المركز الثامن عشر بولونيا، وحتى الدقيقة 87 كان نابولي متأخرا بثلاثية قبل تسجيل هيغوين هدفان لم تكن مؤثرة على النتيجة الكلية. استطاع النادي الانتصار بآخر 3 جولات من مجموعة الدوري الأوروبي، وبالتأكيد تصدر المجموعة بالعلامة الكاملة ب18 نقطة. في الجولة السادسة عشر تعادل النادي مع روما سلبيا، ولكن بعدها حقق سلسلة من 4 انتصارات على التوالي، أولها كانت أمام أتلانتا ب3 أهداف لهدف
لهدف، ولكن طرد جورجينيو لحصوله على بطاقة صفراء، وكانت الأولى في الدقيقة 72 والثانية بعدها بدقيقة تماما. وبعد انتصار عادي بهدفان لهدف أمام تورينو، سحق نابولي نادي فروزينوني ب5 أهداف لهدف. وبعد هذه المباراة تصدر نابولي الدوري وانتصروا بهدفان لهدف أمام ساسولو في ثمن نهائي كأس إيطاليا. قابل نابولي نادي هيلاس فيرونا وتأهلوا لدور ربع النهائي بعد انتصارهم بثلاثية. وفي ربع النهائي واجهوا نادي انتر ميلان، وبعد 74 دقيقة من التعادل السلبي خسر نابولي بهدفان، وتم طرد دريس ميرتنز بعد تلقيه بطاقتان صفراء. أكمل النادي سلسلة انتصاراته في الدوري بانتصاره ب4 أهداف لهدفان أمام سامدوريا، وعلى الرغم من اكتساحهم إمبولي في الجولة التالية ب5 أهداف لهدف تم إيقاف السيد هيساج وآلن بعد تلقيهم بطاقة صفراء. في الجولة 23 انتصر النادي على لاتيو بهدفان، ولكن تم إيقاف جورجينيو وحققوا انتصارا سهلا بهدف أمام كاربي. الجولتان القادمتان كانت أمام يوفنتوس والميلان، والجولة الأولى أمام صاحب المركز الثاني يوفنتوس بفارق نقطتان عن نابولي. ففي حال انتصار بيانكونيري سيفقد النادي صدارة الدوري، ولكن كانت المباراة مملة جدا حيث انتهت بالتعادل السلبي لولا هدف سيمون زازا ليوفنتوس في الدقيقة 88. وبهذا انتهت سلسلة الانتصارات المتتالية التي استمرت ل8 جولات على التوالي، بالإضافة إلى أنهم فقدوا صدارة الدوري. والجولة الثانية التي كانت أمام الميلان تعادل فيها النادي إيجابيا بهدف لهدف. في دوري 32 من الدوري الأوروبي تقابل نابولي مع فياريال، وخسر النادي في الذهاب بهدف دينيس سواريز، ومع انتهاء مباراة الإياب بالتعادل الإيجابي خرج النادي من الدوري الأوروبي بمجموع المباراتان بهدفان لهدف لفياريال. في الدوري تعادل نابولي إيجابيا للمرة الثانية على التوالي بهدف لهدف أمام فيورنتينا، والغريب أن الهدف الأول كان لفيورنتينا من ماركوس ألونسو في الدقيقة 6 ورد عليه هيغوين بعدها في الدقيقة 7، وتم إيقاف راؤول ألبيول. بعد 5 جولات رائعة في الدوري حقق فيها النادي 4 انتصارات وخسروا في مباراة واحدة فقط، كانت الجولة 33 أمام انتر ميلان وخسر نابولي بهدفان. على العكس تماما سحق النادي بولونيا بسداسية، والجولة القادمة كانت أمام روما، ولسوء الحظ خسر نابولي بهدف. في آخر 3 جولات من الدوري حقق النادي آخر سلسلة انتصارات لهم في الموسم حيث انتصروا في 3 مباريات. أنهى نابولي الدوري في المركز الثاني خلف يوفنتوس ب82 نقطة وتأهلوا لدوري الأبطال للموسم المقبل. استقطب النادي الثنائي البولندي أركاديوش ميليك من نادي أياكس أمستردام ل5 أعوام ب32 مليون يورو، ورحب به الرئيس دي لورينتس عن طريق منصة تويتر قائلا مرحبا ميليك. وقال ميليك بعدها من المشرف أن تكون جزءا من نابولي، هناك جماهير رائعون مع الكثير من الشغف، نادي رائع بتاريخ مبهر، أريد جعل هؤلاء الجماهير سعيدون. بالإضافة إلى بيوتر جيلينسكي من أودينيزي ب16 مليون يورو، ونيكولا ماكسيموفيتش بإعارة مع خيار الشراء من تورينو ب5 ملايين يورو. رحل عن النادي هداف النادي للثلاث مواسم السابقة غونزالو هيغوين إلى يوفنتوس ب9 مليون يورو، ودافيد لوبيس إلى إسبانيول ب4 ملايين يورو، وجوناثان دي غوزمان بإعارة مع خيار الشراء إلى كييف فيرونا، وكاميلو زونيغا بإعارة مع خيار الشراء إلى واتفورد. كان على نابولي مقابلة بيسكارا في أول جولة من الدوري، وبعد 60 دقيقة فقط استعدوا للخسارة بهدفان لولا تسجيل ميرتنز هدفان جميلا جعلت النتيجة تعادلا إيجابيا. Taglio di Benali, posizione regolare, Benali in area di rigore, Benali! Coracca, Gulam, Zampani in area di rigore, Benali lascia passare! Sbuca Capriari e fa 2! Area di rigore, Mertens con il destro! Il cross basso, palla che passa! E Mertens fa 2-2! وفي ثاني جولة لعب النادي ضد الميلان وتفوقوا ب4 أهداف لهدفان بعد تفوقهم بهدفان في بداية المباراة، وتعادل الميلان بهدفان آخران، وسجل كاليخون هدفان حسم الانتصار. انتصر نابولي بثلاثية على بايرمو، وكانت 3 أهداف رائعة. Posizione regolare, il cross di Gulam verso Hamsik! Ancora! Piazza il cross verso Callejon! Il 2-0 del Napoli, il colpo di che porta palla, arriva al limite, potrebbe calciare da Callejon, malissimo. وبعد 3 جولات أخرى بلا هزيمة واجه النادي صاحب المستوى السيء أتلانتا، ولكن خسروا لأول مرة في هذا الموسم بهدف أندريا بيتانيا، وللأسف خسروا لثاني مرة على التوالي ب3 أهداف لهدف أمام روما. وقع نابولي في أحد أسهل مجموعات الأبطال مع نادي دينامو كييف وبشكتاش وبنفيكا. الجولة الأولى كانت أمام دينامو كييف وانتصر نابولي بهدفان لهدف بهدفان ميليك، واكتسح بنفيكا في الجولة الثانية ب4 أهداف لهدفان، ولكن أصيب راؤول ألبيول، ولكن خسروا ب3 أهداف لهدفان أمام بشكتاش. انتصر نابولي في جولتان في الدوري قبل مواجهة البطل السابق والمتصدر حاليا يوفنتوس، وعلى الرغم من نهاية الشوط الأول بالتعادل السلبي خسر النادي بهدفان للهدف. في 3 جولات أخرى من الدوري تعادل النادي إيجابيا في مباراتان وانتصروا في واحدة، وكانت الجولة القادمة أمام انتر ميلان وانتصر نابولي بثلاثية جميلة. A giocare Callejon, lavora di sponda, all'indietro la conclusione di Zielinski e il Napoli è già avanti. Hamsik in posizione regolare, Hamsik in area di rigore, Hamsik con il sinistro, Marek Hamsik. Handanovic prima dell'arrivo di Albiol che la cross per Insigne,
Lorenzo Insigne 3-0 نابولي. تعادل نابولي في 2 من أصل آخر 3 جولات من مجموعات دوري أبطال أوروبا، وانتصروا في الأخيرة بهدفان لهدف أمام بنفيكا، وأنهوا دور المجموعات في المركز الأول ب11 نقطة بهزيمة واحدة. في الجولة السادسة عشر من الدوري قابل نابولي كالياري، وانتصروا بخماسية مذهلة بأداء رائع من ميرتنس الذي سجل ثلاثية، وأداء أروع من هامشيك الذي ساهم ب4 أهداف من أصل 5. Si muove Strinic, si va in area Mertens, palla rimessa in mezzo Insigne, la traversa poi Hamsik, il Napoli, Zielinski, zona tiro, calcia Zielinski, che gol, quello dice sulla tre quarti, l'assist per Mertens, area di rigore, Mertens, la doppietta, tripletta in area di rigore, tutto solo, Mertens, sono 3. والجولة التي تليها كانت أمام تورينو، والمرة الثانية على التوالي لم يسجل ميرتنس 3 أهداف فقط، بل 4 من أصل 5 بأداء مبهر. تعادل النادي أمام فيورنتينا ب3 أهداف ل3، وانتصر في الجولتين التاليتان قبل مواجهة الميلان، وانتصر نابولي بهدفان جميلان لهدف. No look per Insigne, 16 metri, incrocia il sinistro, il pallone in rete. Le finte del belga, palla dentro per Callejon che incrocia, 2-0 Napoli. Azione intanto, palla recuperata, Kucka, area di rigore con il destro, pallone in rete. في كأس إيطاليا انتصر نابولي على نادي سبيتسيا كالتشو في الدور السادس عشر ب3 أهداف لهدف، وفي ربع النهائي تفوقوا بهدف على فيورنتينا وتأهلوا لدور نصف النهائي. بعد تعادل إيجابي عادي جدا أمام باليرمو، سحق النادي بولونيا ب7 أهداف لهدف بثلاثية من هامشيك وميرتنس. وبعد انتصاران آخران أمام جنوا وكيف وفيرونا، واجهوا في الجولة السادسة والعشرون نادي أتلانتا صاحب المركز الرابع، وخسروا بهدفان ماتيا كالدارا، وبهذه الخسارة كسرت سلسلة اللا هزيمة التي استمرت ل14 جولة متتالية. ولكن على العكس قابل روما صاحب المركز الثاني، وانتصر النادي بهدفان جميلان من ميرتنس لهدف. Dentro Hamsik a cercare Mertens, posizione regolare, il tocco sotto, entra in area di rigore, va a puntare Manolas sul secondo palo, sbuca ancora Mertens, il raddoppio Napoli, quinto minuto della ripresa, 18 in campionato. Il Monito dal fondo prova a metterla in mezzo. في ثمن نهائي دوري الأبطال وقع نابولي مع نادي ريال مدريد بطل النسخة الماضية، ومن الواضح أنهم كانوا سيخرجوا من البطولة، وبالفعل خرجوا بمجموع المباراتان ب6 أهداف لهدفان. بعد انتصاران في الدوري أمام كروتوني وإمبولي كانوا على موعد مع المتصدر يوفنتوس، وعلى الرغم من تفوق نابولي بجميع الأصعدة تعادلوا إيجابيا بهدف لهدف. تكررت المواجهة في نصف نهائي كأس إيطاليا، وخسروا ذهابا ب3 أهداف لهدف، وعلى الرغم من عودتهم وانتصارهم إيابا ب3 أهداف لهدفان، خرج نابولي من البطولة بقاعدة الأهداف خارج الديار بإقدام لاعبهم السابق غونزالو هيغواين. انتصر نابولي في مباراتين في الدوري بثلاثية في المباراتان، وأجملها كانت أمام أودينيزي. Palla per Mertens, regolare, Mertens! Dries Mertens! Prova ad allargare per Callejon, attenzione ad Allan! Nezis, poi al volo, ci ha provato Mertens, Callejon! بعدها تعادل النادي إيجابيا بهدفان لهدفان أمام ساسولو قبل مواجهة إنتر ميلان، وانتصروا بهدف هامشيك، ولكن تم إيقاف كوليبالي. في آخر 4 جولات من الدوري انتصر نابولي فيها جميعها، مما أكمل سلسلة اللا هزيمة للنادي التي استمرت ل12 جولة على التوالي، وأنهى نابولي الدوري في المركز الثالث ب86 نقطة خلف روما ويوفنتوس. اشترى نابولي نيكولا ماكسيموفيتش بشكل كامل من تورينو ب21 مليون يورو، وأعاره لاحقا إلى نادي سبارتاك موسكو، وماريو روي بإعارة من روما بقيمة 3,750,000 يورو مع بند الشراء الإلزامي، وبالفعل اشتروه لاحقا في يناير ب5.5 مليون يورو ل5 أعوام. غادر جوناثان دي غوزمان إلى نادي أينتراخت فرانكفورت بمليون يورو، وكاميلو زونيغا إلى نادي أتلتيكو ناسيونال الكولومبي. في بداية الموسم لعب نابولي في تصفيات دوري أبطال أوروبا أمام نادي نيس، وتأهلوا لدوري الأبطال بمجموع المباراتان ب4 أهداف نظيفة. في أول 3 جولات انتصر نابولي بهما بثلاثية في جميعها، وفي الجولة الرابعة قابل نادي بينفينتو الصاعد حديثا من الدرجة الثانية، وانتصروا بثلاثية من ميرتنس. في الجولة الرابعة قابل نابولي لاتسيو، وتأخروا بهدف قبل عودتهم ب3 أهداف ب6 دقائق فقط، وتسجيلهم هدفا أخيرا. Immobile, punta anche Koulibaly, Immobile dentro, la girata di Gulam cerca il secondo palo, ancora la grande parata di Stracoscia e poi Koulibaly. Le continua ad attaccare, Hamsik dentro per Callejon! In 2 minuti il Napoli la ribalta con José Maria Callejon. Mertens esce Stracoscia, la porta è libera, Mertens in porta! Mertens! Cerca Milik, 1-2, Zielinski a terra. Jorginho!
quasi un وانتصروا بشكل غريب بثلاثة أهداف لهدفان أمام النادي الصاعد حديثا سبال. وبعد انتصارهم بثلاثية على كاليري كانت الجولة الثامنة أمام روما وانتصروا بهدف وحيد من إنسي. وضع نابولي في المجموعة السادسة من دوري الأبطال مع نادي فاينورد الهولندي وشختار دونيتسك الأوكراني ومانشستر سيتي. لسوء حظ نابولي أنهم خسروا في مباراتان بهدفان لهدف أمام شختار والسيتي وانتصار وحيد أمام فاينورد. وفي الجولة التاسعة تعادل نابولي سلبيا أمام إنتر ميلان وكان هذا على الرغم من تفوق نابولي من ناحية الاستحواذ والتسديدات على المرمى. بعد 3 جولات انتهت بانتصاران وتعادل. كانت الجولة 13 أمام الميلان وانتصر نابولي بهدفان جميلان وفي نفس الوقت مثيران للجدل لهدف. per Insigne, posizione regolare, Insigne! Ma la posizione è irregolare, gol di Lorenzo Insigne, causa il VAR, e gol, ha segnato Lorenzo, comunque efficace, palla dentro per Zielinski, posizione regolare, Zielinski! Arriva il gol del Napoli, Kalinic salta altissimo ancora Albiol, poi Romagnoli! انتصروا في الجولة 14 أمام أودينيزي بهدف جورجينيو. وكانت الجولة القادمة أمام يوفنتوس ولأول مرة في الدوري خسروا بهدف بإقدام اللاعب السابق غونزالو هيغوين. وكانت هذه الخسارة هي التي كسرت سلسلة اللا هزيمة منذ بداية الموسم بعد 14 جولة. ولكن هذه السلسلة كانت ممتدة منذ الموسم الماضي تحديدا من الجولة 27 أي أن سلسلة اللا هزيمة هذه استمرت ل 26 جولة على التوالي على مدار موسمان. وعند عودتهم إلى دوري الأبطال أعادوا نفس نتائجهم الماضية خسارتان وتعادل وأنهوا المجموعة في المركز الثالث ب6 نقاط خلف شختار والسيتي وبهذا ذهبوا للدوري الأوروبي. تعادل النادي سلبيا أمام فيورنتينا على الرغم من تفوقهم في كل المعايير وانتصروا في ال3 جولات التي تليها أمام تورينو وسامدوريا وكروتوني وانتصارين من أصل الثلاثة كانوا ب3 أهداف. والانتصار الثاني أمام سامدوريا كان بعد عودتهم بعد التأخر مرتان. في كأس إيطاليا قابل نابولي أودينيزي وتأهل نابولي للدور التالي بهدف إنسيني. وربع النهائي كان أمام أتلانتا وعلى الرغم من انتصار النادي عليهم في ذلك الموسم ب3 أهداف لهدف في الجولة الثانية خرج نابولي من البطولة بعد خسارتهم بهدفان لهدف. انتصر النادي بهدفان كوليبالي وكيخون على هيلز فيرونا بإخطاء من الحارس نيكولاس أندرادي. Là dentro c'è il gol, passa in vantaggio il Napoli, il gol di Kul. Punta Hertò, Insigne, il pallone per Callejon e il gol del raddoppio, il ritorno al gol di تكررت مواجهة ربع نهائي كأس إيطاليا أمام أتلانتا وللتأكيد أن ما حدث في كأس إيطاليا لم يكن سوى سوء مستوى وتشتت. انتصروا بهدف رائع من ميرتنز. Cerca la palla dentro per Mertens, è buona in area di rigore, Mertens! والجولة التي تليها كانت أمام المتزيل الترتيبي بنفينتو وانتصر نابولي بهدفان جميلان من ميرتنز وهامشك. Da Mertens che controlla, tocco sotto di Mertens, un altro gol fantastico sempre di Dries Mertens che ormai ci ha abituati. Allan riapre in aria Callejon dall'altra parte Amsi. حقق النادي انتصارا ب4 أهداف لهدف على لاتسيو وكانت هذه النتيجة تتكرر أمام لاتسيو للمرة الثانية في الموسم حيث تقابلوا في الجولة الخامسة وانتصروا عليهم بنفس النتيجة وتبعها انتصار سهل بهدف أمام سبال. في الدور 32 من الدوري الأوروبي تقابل نابولي مع نادي لايبزيج الذي كان يمر بفترة سيئة مقارنة بنابولي وإثر هذا تقدم النادي بهدف من آدم والناس ولكن بمستوى سيء من لاعبي نابولي سمحوا للايبزيج ليس فقط بالعودة بل تسجيل 3 أهداف مما أدى إلى انتهاء المباراة بنتيجة 3 أهداف للهدف. وعلى الرغم من انتهاء مباراة الإياب بانتصار نابولي بهدفان ومعادلتهم نتيجة ذهابا وإيابا ب3 أهداف ل3 خرج النادي من البطولة بقاعدة الأهداف خارج الديار. وعلى عكس ذلك تماما أظهر النادي ردة فعل قوية جدا في الدوري حين سحقهم لنادي كالياري في خماسية نظيفة. بعد 26 جولة كان نابولي في صدارة الدوري ب 69 نقطة أمام يوفنتوس بفارق نقطة واحدة فقط. وكانت الجولة التالية أمام صاحب المركز الخامس روما وعلى الرغم من كونه في أرضه هزم نابولي بهزيمة ساحقة ب4 أهداف لهدفان وفقدوا صدارة البيانكونيري بفارق نقطتان. وفي 6 جولات مضت تعادل نابولي في 3 منها تعادلان أمام قطبي ميلانو وانتصروا في مثلها. وفي الجولة 34 قابلوا يوفنتوس وانتصروا بهدف حاسم من كوليبالي في الدقيقة الأخيرة من المباراة ولكن على الرغم من الانتصار حافظ البيانكونيري على صدارته بفارق نقطة واحدة عن النادي. لم يظهر نابولي ردة فعل قوية تبين تشبثهم في الصدارة بل على العكس تماما. في الجولة التالية واجهوا فيورنتينا وخسروا بثلاثية جيوفاني سيميوني. انتصر النادي بمباراتان وتعادلوا في واحدة أمام تورينو وأنهوا الدوري في المركز الثاني ب91 نقطة بفارق 4 نقاط عن البطل يوفنتوس. بعد 3 أيام من آخر جولة من الدوري تم الإعلان عن إقالة موريتسيو ساري وقدوم كارلو أنشيلوتي بعقد لمدة 3 أعوام وكانت هذه أول تجربة للمدرب الخبير في إيطاليا منذ عام 2009 مع الميلان.
دفع نابولي الشرط الجزائية لفابيان رويز من نادي ريال بيتيس بقيمة 30 مليون يورو ل5 أعوام، والحارس أليكس ميريت من أودينيزي ب 26 مليون يورو ل5 أعوام، ولكنه للأسف تعرض لكسر في ذراعه بعد 6 أيام فقط من انضمامه للنادي، ولهذا جلبوا الحارس الآخر دافيد أوسبينا بإعارة من أرسنال مع خيار الشراء. غادر جورجينيو إلى تشيلسي مع مدربه السابق موريتيو ساري، والهداف التاريخي وصاحب أكثر مشاركات في تاريخ النادي ماريك هامشك في الشتاء إلى نادي داليان ينفانك الصيني بقيمة 20 مليون يورو، وكريستيان ماجو بعد 10 مواسم في النادي إلى بينيفينتو بالمجان، والحارس بيبرينا إلى الميلان بالمجان. انتصر نابولي في أول جولة أمام لاتسيو بهدفين جميلين لهدف. Now at the other end, Immobile dealing with three, beating them all, and Lazio have Insigne with an excellent ball over the top, and Milik makes it 1-1. This one will count. Conservative approach as Hisai plays it in. Alan flicks it down, and it's a brilliant strike from Insigne. وفي الجولة التالية قابلوا الميلان وتأخروا لهدفان لمدة 53 دقيقة، ولكن بعدها حقق نابولي عودة ب3 أهداف ب 27 دقيقة، مما أدى إلى انتهاء المباراة ب3 أهداف لهدفان لصالح نابولي. قابلوا سامدوريا في الجولة الثالثة وتفوق نابولي بالاستحواذ والتسديدات على المرمى، وعلى الرغم من هذه الإحصائيات لم ينتصر نابولي ولم يخسر بنتيجة بسيطة بل بثلاثية نظيفة لسامدوريا. ولكن على عكس ذلك تماما انتصر النادي في الثلاثة جولات التالية، والجولة السابعة كانت أمام اليوفنتوس الذي جلب كريستيانو رونالدو حديثا من ريال مدريد، وإثرها خسر نابولي ب3 أهداف لهدف، ولزيادة الأمر سوءا فقد طرد ماريو روي. وانتصروا في الجولة التالية أمام ساسولو بهدفان رائعان من آدم والناس وإنسيني. يليها انتصار آخر وأكبر بثلاثية أمام أودينيزي. وقع نابولي في مجموعة الموت مع نادي النجم الأحمر الصربي وليفربول وباريس سان جيرمان. تعادلوا سلبيا في الجولة الأولى أمام النجم الأحمر، ولكن على الجانب الآخر انتصروا بهدف حاسم من إنسيني في الدقيقة الأخيرة أمام ليفربول، وتعادلوا إيجابيا بهدفان لهدفان أمام باريس في الجولة الثالثة. واستمرت سلسلة التعادلات حتى في الدوري أمام روما، ولكن بعدها كانت 5 جولات التي تليها تحمل نتائج ممتازة للنادي، حيث انتصروا ب4 مباريات وتعادلوا سلبيا في واحدة. استكمالا لمجموعة أبطال أوروبا تعادل نابولي إيجابيا مع باريس وحققوا ثاني انتصارا لهم في هذه المجموعة أمام النجم الأحمر ب3 أهداف لهدف، ولكن بعد خسارتهم بهدف في الجولة الأخيرة من المجموعة أمام ليفربول احتل نابولي المركز الثالث ب9 نقاط متعادلا مع ليفربول وبنفس فارق الأهداف وبنفس نتائج المواجهات المباشرة وبنفس عدد الأهداف المسجلة خارج الأرض في المواجهات المباشرة. ولكن كان ليفربول قد تأهل للدور التالي بسبب تسجيله عدد أكبر من الأهداف في دور المجموعات، حيث سجلوا 9 أهداف بينما سجل نابولي 7، وهبط النادي للدوري الأوروبي. ولكن بعد جولتين في الدوري انتصر فيها نادي بفارق هدف. ذهبوا في الجولة 18 ليقابلوا الإنتر ميلان في ميلانو وخسروا بهدف، ولزيادة الأمر سوءا طرد الثنائي كوليبالي وإنسيني وتم إيقافهم لجولتان. في الجولة التي تليها تقابل النادي مع بولونيا وتقدموا بهدفان لهدف إلى الدقيقة 80 عند تسجيل بولونيا هدف التعادل من دانيلو، ولكن قبل نهاية المباراة بدقيقتان فقط سجل ميرتنز هدف الانتصار الحاسم، ولكن تم إيقافه ألم بعد تلقيه بطاقة صفراء ثانية على التوالي. وكرروا الانتصار أمام لاتسيو بهدفان لهدف، ولكن انتهت الجولة التي تليها أمام ميلان بالتعادل السلبي. في الدوري 16 من كأس إيطاليا قابل نابولي ساسولو وانتصروا بهدفان ميليك وفابيان رويز، ولكن تكررت مواجهة الميلان في دور ربع النهائي، وعلى عكس المواجهات السابقة خسر نابولي بهدفي كشيشتوف بيونتك وخرجوا من كأس إيطاليا. بعد انتصارهم بثلاثية على سامدوريا تعادل نابولي سلبيا في المباراتان التاليتان أمام فيورنتينا وتورينو، ولكنهم عادوا للانتصار أمام بارما حين انتصروا بنتيجة كبيرة وزنها 4 أهداف. كل هذا كان قبل مواجهة يوفنتوس، وللأسف خسروا بهدفان للهدف في هذه المباراة التي كان من الممكن أن تنتهي بالتعادل الإيجابي لولا تضييع إنسيني ركلة جزاء في الدقيقة 84. وحتى لزيادة الأمر سوءا تم طرد الحارس أليكس ميريت وتعادلوا إيجابيا بشق الأنفس في الجولة التي تليها أمام ساسولو. في دوري 32 من الدوري الأوروبي واجه نابولي نادي سيوخ السويسري وتأهلوا بسهولة بعد انتصارهم ب5 أهداف لهدف ذهابا وإيابا. دور 16 كان أمام النادي النمساوي ريد بول سالزبورغ وانتصر نابولي بانتصار مريح بثلاثية، ولكن الإيابة في النمسا لم يكن كالمتوقع حيث خسر النادي ليس بهدف ولا 2 بل ب3 أهداف لهدف، ولولا هدف ميليك لكان من الممكن أن يخرج نابولي حيث بهدفه أصبحت النتيجة 4 أهداف ل3 بمجموع المباراتين. انتصر نابولي أمام أودينيزي ب4 أهداف لهدفان، ولكن للأسف أصيب الحارس دافيد أوسبينا في رأسه بعدما اندفع للتصدي عن كرة ضد المهاجم إيناسيو بوسيتو. وانتصروا لثاني مرة على التوالي أمام روما ب4 أهداف لهدف، ولم يكن هذا الشيء هو الأكثر جذبا للاهتمام، بل كان في الجولة التالية حين خسروا أمام صاحب المركز 18 إمبولي بهدفان للهدف. وانتهت الجولتان التاليتان بتعادل إيجابي وانتصار. في ربع نهائي الدوري الأوروبي تقابل نابولي مع أرسنال وخرج النادي من
البطولة بعد خسارتهم بثلاثية ذهابا وإيابا. وحقق نابولي نتائج جيدة في آخر 6 جولات من الدوري، حيث حققوا سلسلة من الانتصارات المتتالية ل4 جولات على التوالي، منها انتصار كبير ب4 أهداف لهدف أمام إنتر ميلان، وخسروا في جولتان فقط، وأنهوا الدوري في المركز الثاني ب97 نقطة خلف البطل يوفنتوس. استقطب النادي جوفاني دي لورينزو من إمبولي ب10 ملايين يورو، وقال: أنا سعيد لمغامرتي الجديدة في نادي مرموق كنابولي، لا أطيق الانتظار حتى أبدأ الموسم ولأتعرف على زملائي الجدد. وقلب الدفاع اليوناني كونستانتينوس مانولاس من روما ل5 أعوام بقيمة 36 مليون يورو، وهيرفينغ لوزانو من بي اس في ايندهوفن ب 42 مليون يورو كآخر انتقال في تاريخ اللاعبين المكسيكيين. وقلب الدفاع الكوسوفي أمير الرحمن من هيلس فيرونا بقيمة 15 مليون و300 ألف يورو، وتمت إعارته لهيلس فيرونا حتى نهاية الموسم. واشتروا الحارس دافيد أوسبينا بصفقة دائمة من أرسنال ب3 ملايين ونصف يورو. والسلوفاكي ستانيسلاف لوبوتكا من نادي سيلتا فيغو بعقد ل5 أعوام ب17 ملايين و700 ألف يورو، ورحب به الرئيس عبر تويتر قائلا: مرحبا ستانيسلاف. ويقال بأن هذا الانتقال كان بتوصية من مواطن لوبوتكا وأسطورة النادي مارك هامشيك، بالإضافة إلى ماتيو بوليتانو بإعارة من إنتر ميلان لمدة عامان مع إلزامية الشراء بعدها بقيمة 1.5 مليون يورو. غادر راؤول البيول لفياريال بعد دفع النادي شرطه الجزائي بقيمة 4 ملايين يورو. انتصر النادي في أول جولة أمام فيورنتينا ب4 أهداف ل3، وعادوا بعد تأخرهم 3 مرات في هذه المباراة. الجولة الثانية كانت أمام البطل يوفنتوس، وبعد تسجيل يوفنتوس 3 أهداف ب 62 دقيقة عاد النادي ب3 أهداف أخرى، وتعادل ب19 دقيقة فقط قبل تسجيل كوليبالي هدفا عكسيا في الدقيقة 92 ليهزم نابولي بنتيجة 4 أهداف ل3. وبعد انتصارهم في جولتان أخرتان خسروا مرة أخرى، هذه المرة بهدف أمام كالياري. مرت 10 جولات بنتائج أقل من عادية لنابولي، انتصروا بمباراتين فقط وتعادلوا في 6 وخسروا في 2. في دوري الأبطال وقع النادي في مجموعة مع نادي خنك البلجيكي وريد بول سالزبورغ وبطل النسخة السابقة ليفربول. انتصر نابولي بصدمة بهدفي ميرسن ويورنتي على ليفربول الذي لعب 7 مباريات طوال الموسم ولم يخسر في أي منهم إلا بركلات الترجيح في الدرع الخيرية أمام مانشستر سيتي. Wooden Van Dijk has poked it back and Llorenti's in! Napoli are going to open up their chance. وانتهى الجولة الثانية أمام خنك بالتعادل السلبي قبل انتصارهم بصعوبة ب3 أهداف لهدفان أمام سالزبورغ بمستوى رائع من ميرتنس الذي ساهم بكل الأهداف. وكانت صعوبة هذا الانتصار بسبب الشاب النرويجي إيرلينغ هولاند. وتعادل نابولي إيجابيا في الجولتان التاليتان أمام سالزبورغ وليفربول، وانتصروا أمام خنك برباعية في الجولة الأخيرة، وكان هذا أول انتصار لهم منذ 9 مباريات بلا أي انتصار في جميع البطولات، وأنهوا المجموعة بلا هزيمة في المركز الثاني ب12 نقطة خلف ليفربول. بعد مرور أقل من 3 ساعات على الجولة الأخيرة من مجموعة دوري الأبطال أقال نابولي المدرب كارلو أنشيلوتي، وتم تعيين مدرب الميلان السابق جينارو جاتوزو. وقال أحد المشجعون: كان ينبغي منح كارلو مهلة حتى نهاية العام مع فترة انتقالات أخرى على الأقل لتصحيح المسار، إذا كان اللاعبون هم سبب التغيير والتمرد وما إلى ذلك، فلا أرى كيف أن وجود شخص يحتمل أن يكون أكثر صرامة وتحديا سيغير اللاعبين. ثقافة أنا أيضا تسيطر على الفريق. وانفصل المشجعون للمؤيدين للقرار ومعارضين. قال جاتوزو في تقديمه كمدرب للنادي: الهدف هو تعويض بعض الخسائر والتأهل لدوري أبطال أوروبا، علينا العمل بجد وتعويض بعض الخسائر والخروج من هذه المحنة. وأضاف: رؤية نابولي في مركزه الحالي في الدوري أمر محرج، هذا الفريق لديه القدرة على التأهل إلى المراكز الأربعة الأولى. لقد قابلت فريقا يدرك وضعه الصعب ويرغب في تحقيق نتائج جيدة، لدي شعور جيد. لم يبدأ المدرب الجديد مشواره مع النادي بشكل جيد، حيث خسر أمام بارما بهدفان الهدف في أول مباراة له مع نابولي، ولكنه انتصر بنفس النتيجة في الجولة التالية أمام ساسولو. وكانت هذه أداءات مقبولة من نادي يمر بفترة سيئة، ولكن كان أسوأ أداء في الموسم القادم، حيث خسر نابولي ب3 جولات على التوالي أمام إنتر ميلان ولاتيو وفيورنتينا. وعلى العكس تماما انتصر أمام المتصدر يوفنتوس بهدفان الهدف. وإن لم يكن هذا كافيا لإثبات تقلب مستوى النادي وسوءه، فبعد انتصاره أمام سامدوريا في الجولة التالية خسر نابولي ضد صاحب المركز ال17 ليتشي ب3 أهداف لهدفان. تأهل النادي من ثمن نهائي كأس إيطاليا بعد التغلب على نادي بيروجيا بهدفان ليقابل اللاتيو في ربع النهائي، وتأهلوا للدور التالي بهدف إنسيني في الدقيقة الثانية. في نصف النهائي تواجه نابولي مع إنتر ميلان، وانتهى الذهاب بتفوق لنابولي بفضل هدف جميل من فابيان رويز. وأكمل النادي الدوري بانتصاران أمام كالياري وغابريشيا. وقع نابولي مع برشلونة في دور 16 من دوري الأبطال، وانتهى الذهاب بتعادل ناديين إيجابيا في سان باولو. من بعدها انتصر النادي بهدفان لهدف أمام تورينو. كان نهائي الكأس سيقام في 13 من مايو، ولكن تم تأجيله أسبوعا كاملا إلى 20 من نفس الشهر بسبب إقامة بعض المباريات في نفس اليوم. ومن المقرر إقامة الجولة الأخيرة من الدوري في 24 من مايو، وكانت ستقام جميع المباريات المتبقية في الموسم بلا جماهير، وكل هذا
وهذا كان بسبب انتشار الجائحة في ذلك الوقت. بعد 4 أيام أعلن محافظ منطقة كامبانيا ماركو فالنتيني عن تأجيل إياب مباراة نصف نهائي كأس إيطاليا بعد أن كانت في 5 من مارس إلى يوم غير معروف للآن. وتفاقمت الأوضاع بعدها ب4 أيام أخرى، حيث أعلن رئيس الوزراء الإيطالي جوزيبي كونتي عن تعليق جميع الأنشطة الرياضية في إيطاليا حتى 3 من أبريل على الأقل. وكان هذا بسبب أن إيطاليا كانت أكثر الدول الأوروبية تضررا بالجائحة، حيث أصيب 9000 شخص وتوفي 450. وقالت اللجنة الوطنية الإيطالية لكرة القدم هذا وضع غير مسبوق في التاريخ. وبعدها بيوم مباشرة أعلن الاتحاد الإيطالي لكرة القدم عن احتمالية عدم استكمال الدوري الإيطالي وإنهاء الموسم، وكانت الخيارات المتاحة في حال حصل هذا أن تقام مباريات فاصلة أو إنهاء الموسم بلا بطل معلن أو اتخاذ الترتيب الحالي كالترتيب النهائي للدوري، وبهذا يكون يوفنتوس البطل وسيتأهل نابولي لتصفيات الدوري الأوروبي. في الجانب الآخر جانب دوري أبطال أوروبا أعلن نادي برشلونة عن لعب مباراة الإياب المقرر لعبها في 18 من مارس بلا جماهير في الكامب نو، ولكن أعلن الاتحاد الأوروبي بعدها ب5 أيام تحديدا في 15 من مارس عن إلغاء جميع المباريات التي كانت ستقام في نفس الأسبوع على صعيد البطولات الأوروبية وتأجيلها إلى وقت لاحق غير معلن. رفض رئيس الاتحاد جابرييل جرافينا فكرة إنهاء الدوري رفضا قاطعا على الرغم من كون إيطاليا ثاني أكثر دولة تعرضا للجائحة بعد الصين، وقال: لا أستسلم بسهولة طالما أن هناك فرصة سأحافظ على أمل استئناف المبطولات. أدرك أنه من السابق لأوانه التفكير في موعد، لكن يجب أن نفكر بإيجابية حرصا على صحة الإيطاليين أيضا، ونأمل أن ينتهي هذا الوضع في أقرب وقت ممكن. إذا منحنا شهري يوليو وأغسطس فقد يكونان الوقت المناسب. في نفس الوقت لم يستبعد فكرة التصفيات لتحديد ترتيب الدوري إذا لم يكن هناك وقت كاف، وقال: اقترحتها كقالب نجاة فقط، لكننا سنعمل عليها مستقبلا لأنها تبقى فكرة مثيرة للاهتمام بالنسبة لي، وأمل أن تشاركها الجهات المعنية يوما ما، مما يزيد من أهمية الدوري الإيطالي. قال رئيس الاتحاد الإيطالي جابرييل جرافينا لإذاعة TMW: الأولوية القصوى هي إكمال الموسم، الفكرة هي البدء في 20 من مايو أو أوائل يونيو والانتهاء في يوليو، حتى أن هناك حديثا عن أغسطس وسبتمبر. لقد أوضحت أنني لا أرغب في المخاطرة بالتضحية بموسم آخر لإنقاذ هذا الموسم. أعتقد أن إلغاء الموسم سيكون معقدا للغاية، سيكون ظلما فادحا، مما سيؤدي إلى حالة طوارئ قانونية في ظل جائحة وبائية. سيكون السكوديتو وحده هو المطلوب، وأعتقد أن يوفنتوس نفسه أبدى استياءه من هذا الحل، وكان الحل الذي يقصده جرافينا هو تتويج يوفنتوس باللقب وإنهاء الموسم، ولكن يوفنتوس رفض. في 21 من إبريل أعلنت رابطة الدوري الإيطالي عن اتفاق جميع الأندية 20 على استكمال الموسم بدلا من إلغائه أو إنهائه، وقالوا: الهدف هو استكمال موسم 2019-2020 لكرة القدم إذا سمحت الحكومة بذلك. سيتم استئناف اللعب وفقا للبروتوكولات الطبية لحماية اللاعبين وجميع المحترفين. بعدها بيومين تم الإعلان عن تبديل نهاية الموسم إلى 2 من أغسطس. قال رئيس الاتحاد جرافينا: سيتخذ الاتحاد الإيطالي لكرة القدم قرارا خلال الساعات القادمة بتأجيل نهاية الموسم الرياضي 2019-2020 إلى 2 من أغسطس. وأضاف: يعمل عالم كرة القدم بلا كلل وبمسؤولية لإيجاد حلول عملية ومستدامة للأزمة التي أحدثها كوفيد، بما في ذلك الحلول الضرورية لضمان استمرار منافسات موسم 2020-2021. ويأمل الاتحاد باستئناف التدريبات اعتبارا من 4 من مايو، وهو التاريخ الذي تخطط فيه الحكومة لبدء تخفيف إجراءات الحجر. وكان من الممكن للفرق بالعودة إلى التدريبات ابتداء من 18 من مايو مع إمكانية التدريب الفردي للاعبين بدءا من 4 من مايو. حددت أندية الدوري الإيطالي 13 من يونيو كتاريخ للاستئناف، وفاد بيان صادر عن الدوري الإيطالي بما يتعلق باستئناف النشاط الرياضي. تم تحديد تاريخ 13 من يونيو لاستئناف البطولة وفقا لقرارات الحكومة والبروتوكولات الطبية لحماية اللاعبين وجميع المحترفين. وقال وزير الرياضة فينشينزو سباتافورا: تلقيت قبل دقائق رسالة من رئيس الاتحاد الإيطالي لكرة القدم جابرييل جرافينا أعلن فيها قبول الاتحاد لجميع ملاحظات اللجنة الفنية العلمية وإعادة تعديل البروتوكول بما يسمح باستئناف التدريبات اعتبارا من 18 من مايو دون أي صعوبات. أعلن وزير الرياضة سباتافورا رسميا عن إقامة مباريات نصف نهائي كأس إيطاليا في 13 من يونيو وإقامة النهائي في 17 وعودة الدوري في 20 من نفس الشهر. بعدها حصل الدوري الإيطالي على الضوء الأخضر لعودة المباريات في 20 من يونيو، حيث كان التاريخ المتفق عليه سابقا والذي كان 13 من يونيو مستحيلا بعد تمديد الإغلاق الوطني إلى 14 من يونيو. بطريقة ما عاد نابولي فعليا في 13 من يونيو بعد 96 يوم من الغياب، حين لعب إياب نصف نهائي كأس إيطاليا أمام إنتر ميلان في سان باولو. وبعد انتهاء المباراة بالتعادل الإيجابي تأهل نابولي لنهائي كأس إيطاليا لأول مرة منذ عام 2013، وكان نهائي الكأس أمام يوفنتوس. وبعد انتهاء المباراة بالتعادل السلبي توجهت لركلات الترجيح. La finta di Insigne, 1-0 per il Alto, sbaglia anche Danilo. Buffon intuisce ma non traversa e gol. Centrale potente, segna
spiazzato Meret, segna Milik e come nel 2012 trionfa il Napoli che vince la sesta. توج نابولي بلقب كأس إيطاليا أول لقب للنادي منذ 7 سنين، وهذه ليست النهاية، حيث تأهلوا بشكل مباشر للدوري الأوروبي بفوزهم بالكأس على الرغم من كون مركزهم في الدوري مؤهلا للدوري الأوروبي أم لا. وفي نفس اليوم أعلن الاتحاد الأوروبي عن عودة جميع البطولات الأوروبية ابتداء من أغسطس القادم، وأعلن أيضا عن لعب إياب مباريات الدوري 16 في 7 و8 من أغسطس، وبدءا من الدوري القادم دور الربع النهائي ستلعب جميع المباريات في البرتغال، وكانت هناك فرصة أيضا على إقامة إياب مباريات الدور 16 إما في البرتغال وإما في ملعب الفريق الذي كان من المقرر أن يكون هو المضيف. في 7 من يوليو أعلن الاتحاد الأوروبي عن إقامة إياب مباريات الدور 16 في أرض المضيف وليس البرتغال كالأدوار القادمة. وبعد 103 أيام من غياب الدوري الإيطالي عادت المباريات لأول مرة، حيث استقبل تورينو نادي بارما في أرضه وانتهت المباراة بالتعادل الإيجابي. وعاد نابولي بعدها ب12 يوما، تحديدا بعد 115 يوما من دون مباريات في الدوري، حين واجه هيلاس فيرونا خارج أرضه وانتصروا بهدفان بلا مقابل بعد 7 جولات جيدة احتوت على 4 انتصارات، منهم انتصار أمام روما بهدفان الهدف وتعادلان على التوالي، وأحدهم كان أمام الميلان بهدفان الهدفان، ولم يخسروا سوى في مباراة واحدة أمام أتلانتا بهدفان بلا مقابل. خسر نابولي بشكل غريب أمام بارما صاحب المركز الرابع عشر بهدفان الهدف، وكانت نتيجة تعادل إيجابيا بهدف لهدف قبل تسجيل كولوسيفسكي هدف الانتصار في الدقيقة 88 لبارما. انتصر النادي بمباراتان في آخر 3 مباريات من الدوري، وخسروا خسارة واحدة أمام إنتر ميلان بهدفان بلا رد، وأنهى نابولي الدوري في المركز السابع ب 62 نقطة كأسوأ مركز لهم منذ موسم 2008-2009، حين أنهوا الموسم في المركز الثاني عشر، والذي كان ثاني موسم لهم بعد الصعود من الدرجة الثانية، وكان هذا المركز لا يؤهل لأي بطولة أوروبية، ولكن تأهل نابولي للدوري الأوروبي بفضل تتويجهم بكأس إيطاليا كما ذكرت سابقا. لعبت مباراة إياب دوري 16 من دوري الأبطال ضد برشلونة بعد نهاية الدوري تحديدا في 8 من أغسطس، وللأسف خرج النادي من دوري الأبطال بعد خسارتهم ب3 أهداف لهدف في الكامب نو، وانتهى أحد أسوأ مواسم كرة القدم في التاريخ بعد قرابة العام من ابتدائه. جدد دريس ميرتنس عقده مع النادي لعامان إضافيان وجيلينسكي حتى صيف عام 2024، وجوفاني دولورينزو وماريو روي إلى 2025. استقطب نابولي المهاجم النيجيري فيكتور أوسيمين من نادي ليل الفرنسي ب70 مليون يورو و10 ملايين يورو كإضافات بعقد ل5 أعوام، وقال: لا أستطيع الانتظار حتى أضع هذا القميص الأيقوني، شكرا لترحيبكم الحار نابولي. وتيمو باكايوكو بإعارة من تشيلسي بقيمة 1,750,000 يورو، غادر آلان إلى نادي إيفرتون ب25 مليون يورو، وأركاديوش ميليك بإعارة إلى أولمبيك مارسيليا بقيمة 3,900,000 يورو، ورحل خوسيه كايخون بعد 7 أعوام في النادي. وصرح ميرتنس: سنفتقده بشدة، لقد منحني الكثير من التمريرات الحاسمة على مر السنين، فهو يتميز بأسلوبه المميز في الركض نحو القائم الخلفي مما يربك دفاعات المنافسين. وودعه لورينزو إنسيني عبر منشور في انستغرام وقال: عزيزي خوسيه، للأسف نسلك اليوم مسارين مختلفين، كان شرفا لي أن أكون بجانبك طوال هذه السنوات، لقد حالفني الحظ بتعرفي على رجل رائع، لاعب مذهل، محترف مثالي، سأفتقد رؤيتك في غرفة الملابس، ضحكاتنا وانطلاقاتك الرائعة نحو المرمى، أتمنى لك ولعائلتك الرائعة كل التوفيق. بالتوفيق يا صديقي. ابتدأ الدوري بانتصارين على بارما بهدفان وجنوا بثلاثية ثقيلة، وكان من المقرر يلعب نابولي في الجولة الثالثة أمام يوفنتوس، ولكن لم يسافر النادي إلى تورينو بسبب إصابة جيلينسكي وإلمس من النادي بالفيروس، وقال نابولي أنه منع من السفر من قبل هيئة الصحة المحلية، وقالوا للنادي أن يعزلوا أنفسهم كإجراءات احترازية، ولكن أشار يوفنتوس ورابطة الدوري الإيطالي بأنه تم اتخاذ هذا القرار فقط للسلامة، وأن حالتان لا تستدعي الانسحاب من المباراة. ويشير الاتحاد الأوروبي إلى أنه إذا كان النادي معه 13 لاعبا يشملهم حارس واحد على الأقل فيجب إقامة المباراة، وهنا سيتخذ الاتحاد قراران، وهما إما أن تمنع الظروف القاهرة نابولي من السفر إلى تورينو، أو اعتبار النادي خاسرا بثلاثية بالإضافة إلى خصم نقطة واحدة كعقوبة، ولكن من المتوقع أن يقدم نابولي استئنافا. في الجولة الرابعة انتصر نابولي على أتلانتا ب4 أهداف لهدف، وفي هذه المباراة سجل الوافد الجديد فيكتور أوسيمين هدفه الأول بصاروخية جميلة من خارج منطقة الجزاء. Here he goes again. Victor Osimhen lining one up. It took a long وانتهت الجولتان التاليتان بانتصار وخسارة أمام بينفنتو وساسولو. في الدوري الأوروبي وقع النادي في مجموعة مع أندية أقل من مستواهم بكثير، مثل نادي رييكا الكرواتي وإيزد الكمار الهولندي، وأقواهم كان ريال سوسيداد. في الجولة الأولى خسر نابولي أمام الكمار بهدف، ولكن في الجولتين التي تليها انتصر النادي فيها بهدف على ريال سوسيداد وهدفان لهدف أمام رييكا. وأكمل نابولي سلسلة انتصاراته في الدوري حين انتصروا على بولونيا برأسية أوسيمين. وكانت الجولتين التي تليها أمام المتصدر الميلان وروما، واكتسح النادي في أولهما
ب3 أهداف لهدف أمام الميلان، ولكن قبل مواجهة روما وتحديدا في 25 من نوفمبر توفي أسطورة نابولي والمنتخب الأرجنتيني دييغو أرماندو مارادونا، وبعد وفاته بساعات قليلة رشح الرئيس دي لورينتس مناقشة فكرة إعادة تسمية ملعب نابولي من سان باولو إلى دييغو أرماندو مارادونا، قائلا لصحيفة RMC سبورت الفرنسية: يمكننا أن نفكر في تسمية ملعبنا سان باولو دييغو أرماندو مارادونا. ودعم هذه الخطوة عمدة مدينة نابولي لوجد ماجسترس، قائلا عبر منصة تويتر: سنقوم بإعادة تسمية سان باولو تكريما لدييغو أرماندو مارادونا. قال دي لورينتس لقناة سكاي سبورت الإيطالية: أجريت محادثات مع السلطات المحلية على مدار 17 عاما، ولطالما طلبت شراء الملعب وإعادة تسميته إلى دييغو أرماندو مارادونا. إذا احتاجنا وفقا للتقاليد إلى تسميته سان باولو ومارادونا معا فليكن، لن يتغير الكثير، ولكن من الطبيعي أن يحظى دييغو بهذا الاسم. حتى لو بنينا ملعبا جديدا بالكامل فسأسميه بهذا الاسم. ويشير الرئيس إلى أنه حاول في إعادة تسمية الملعب منذ 17 عاما، أي منذ عام 2004، والتي كانت أول سنة له في رئاسة النادي. وفي 4 من ديسمبر أعلن مجلس مدينة نابولي رسميا عن إعادة تسمية سان باولو إلى دييغو أرماندو مارادونا. في المتبقي من جولة الدوري الأوروبي انتصر نابولي بهدفان أمام ريكا بعد وفاة مارادونا بيوم واحد، وتعادل إيجابيا أمام الكامار وسوسيداد، وأنهوا المجموعة في الصدارة ب11 نقطة بهزيمة وحيدة أمام الكامار. تفوق النادي برباعية على روما، وانتصارا ثانيا على التوالي برباعية على نادي كروتوني. وابتداء من جولة روما ارتدى النادي القميص الرابع لأول مرة في الموسم، وكان القميص يرمز إلى الأرجنتين ومارادونا تحديدا، وكان الهدف من تصميم أن يرتديه مارادونا بنفسه، وأنه قد تم تصميمه من قبل وفاة مارادونا، ولكن تم الإعلان عنه رسميا بعد وفاة مارادونا ب4 أيام تحديدا في 29 من نوفمبر. انتصر النادي على سامدوريا بهدفان لهدف في 13 من ديسمبر، وكانت هذه أول جولة تلعب في سان باولو بعد إعادة تسميته إلى دييغو أرماندو مارادونا. ولكن على عكس النتائج الإيجابية الماضية، خسر النادي في جولتان على التوالي بهدف أمام إنتر ميلان وهدفان ضد لاتسيو. لنعود للماضي قليلا، تحديدا عند عدم حضور نابولي مباراته ضد يوفنتوس، وبعد تقديم النادي استئنافان على الحكم السابق الذي كان اعتبار نابولي خاسرا بثلاثية بالإضافة إلى خصم نقطة منه، تم رفضهم جميعا، ولكن بعدها انتصر النادي باستئنافه الثالث، وهكذا ضمن نابولي إعادة إقامة المباراة وإزالة عقوبة خصم النقطة. وبعد تعادل وانتصار أمام تورينو وكالياري، خسر النادي بغرابة أمام صاحب المركز ال18 سبيتسيا كالتشيو بهدفان للهدف، ولكن أظهروا ردة فعل قوية في انتصارهم في الجولتان التاليتان أمام أودينيسي بهدفان للهدف، وضد فيورنتينا بثلاثية ثقيلة. لعب نابولي في السوبر الإيطالي مقابل يوفنتوس، ولسوء الحظ خسر النادي بثنائية وخسروا اللقب، وخسروا للمرة الثانية على التوالي أمام هيلاس فيرونا ب3 أهداف لهدف. تأهل النادي للربع النهائي من كأس إيطاليا بعد انتصار صعب على إمبولي ب3 أهداف لهدفان، وفي دور الربع النهائي قابلوا سبيتسيا كالتشيو وانتصروا باكتساح ب4 أهداف لهدفان وتأهلوا لنصف النهائي. في الدوري انتصر نابولي على صاحب المركز ال19 بارما بهدفان، ولكن خسروا أمام جنوا بهدفان لهدف، وكان الهدفان من لاعبهم السابق غوران بانديف. في نصف نهائي كأس إيطاليا أمام أتلانتا انتهت مباراة الذهاب بالتعادل السلبي، ولكن لسوء الحظ خسروا ب3 أهداف لهدف في مباراة الإياب وخرجوا من الكأس. بعدها لعب النادي مباراتين في الدوري أمام اليوفنتوس وجولة مألوفة أمام أتلانتا، وانتهت الجولة الأولى أمام البيانكونيري بتفوق نابولي بهدف إنسيني، وعادوا للخسارة أمام أتلانتا، ولكن هذه المرة ب4 أهداف لهدفان. في الدوري 32 من الدوري الأوروبي قابل نابولي نادي غرناطة، واستمر سوء مستوى النادي حيث خسروا ذهابا بهدفان، وحتى بعد انتصارهم إيابا بهدفان لهدف خرجوا بمجموع المباراتان ب3 أهداف لهدفان. لم يتبقى للنادي سوى بطولة الدوري، وبعد انتصارهم بهدفان على بينيفينتو تعادل نابولي في مباراة حامية أمام ساسولو ب3 أهداف ل3، وكان هدفان من الستة قد سجلوا في الدقيقة 90 وما بعدها. أعلن عن أن الجولة المؤجلة ضد يوفنتوس في 17 من مارس، ولكن تم تأجيلها لاحقا إلى 7 من أبريل. حقق النادي سلسلة انتصارات رائعة مكونة من 4 انتصارات، منها 2 أمام ميلان وروما، ولكن حان وقت الجولة المؤجلة أمام يوفنتوس. وفي تورينو خسر نابولي بهدفان للهدف. حقق النادي سلسلة أخرى من لا هزيمة من الجولة 30 إلى نهاية الدوري، وانتصروا في 6 جولات، منها انتصارات كبيرة مثل 5 أهداف لهدفان على لاتسيو و4 أهداف لهدف مقابل سبيتسيا، وآخرهم 5 أهداف لهدف ضد أودينيزي، وتعادلوا في 3 وأنهوا الدوري في المركز الخامس متفوقين بمركزين على الموسم السابق ب77 نقطة، وتأهلوا للدوري الأوروبي. قبل بداية الموسم الجديد أقالت الإدارة جينارو جاتوزو بسبب فشله بتحقيق مركز مؤهل لدوري الأبطال بسبب تعادله إيجابيا في الجولة الأخيرة أمام هيلاس فيرونا، وودعه الرئيس قائلا: عزيزي رينو، أنا سعيد لقضائي معك موسمان تقريبا، شكرا لكل عملك، وأتمنى لك النجاح في أي مكان تذهب له. جاء بداله المدرب لوتشيانو سباليتي مدرب إنتر وروما السابق، وكانت مهمته واضحة في النادي وهي إنهاء الموسم في المراكز الأربعة الأولى بعد غياب نابولي عنها للموسمان السابقان. اشترى نابولي ماتيو بوليتانو بشكل كامل من إنتر ميلان بعد إعارته لموسمان بقيمة 22 مليون يورو، وفرانك أنغويسا بإعارة مع خيار الشراء من نادي فولهام ب1,300,000 يورو وب15 مليون يورو إذا أرادوا إكمال الانتقال بشكل كامل. رحل اليوناني كونستانتينوس مانولاس إلى نادي أولمبياكوس ب1,500,000 يورو، وإل سيد هيساج إلى لاتسيو بالمجان، وعاد تيمو باكايوكو من الإعارة إلى تشيلسي.
شهد هذا الموسم عودة المشجعين للملاعب أول مرة منذ عام، وانتصر النادي في أول جولتان من الدوري أمام فينيسيا وجنوة، وفي الجولة الثالثة قابل يوفنتوس، وبعد التأخر بهدف ل 57 دقيقة تعادل عن طريق هدف من بوليتانو، ولكن جاء هدف الانتصار من كوليبالي في الدقيقة 85. أكمل نابولي سلسلة انتصاراته ل5 جولات أخرى، وبهذا انتصروا ل8 جولات على التوالي، وكانت هذه أقوى بداية في الدوري منذ موسم 2017-2018 مع موريتسيو ساري بنفس القوة ب8 انتصارات على التوالي، وتصدر النادي الدوري ب 24 نقطة أمام الميلان ب 22 نقطة. وقع نابولي مع نادي ليغيا فارسافا البولندي وليستر سيتي وسبارتاك موسكو. في أول جولة مع ليستر تأخر النادي بهدفان بعد 64 دقيقة، ولكن عادوا بهدفي أوسيمين في الدقيقة 69 بعد 5 دقائق فقط من هدف ليستر الثاني. Barnes again beyond Iheanacho, but Perez puts Leicester ahead on his return to be Barnes here. Can he finish that off? He can! Wonderful finish from Harvey Barnes, and Leicester. Thing happened around the edge of the box. Osimhen here scores brilliantly. What a goal from him! That now it's Politano. Osimhen with the header, 2-2. He's got them both, and Leicester, well, their hearts are broken by this Napoli. وفي الجولة الثانية واجهوا سبارتاك موسكو، وبعد تسجيلهم هدفا في الدقيقة الأولى عاد سبارتاك موسكو ب3 أهداف، وانتهت المباراة ب3 أهداف لهدفان بعد تسجيل أوسيمين هدفا في الدقيقة 94، وانتصروا في الجولة الثالثة لأول مرة أمام ليغا فارسافا بثلاثية. تعادل النادي سلبيا مع روما، وهذا أول تعادل لهم في الدوري، وبعد انتصارين متعادل إيجابيين أمام هيلاس فيرونا في الجولة ال13 واجهوا إنتر ميلان وتقدم نابولي بهدف جيلينسكي، ولكن عاد الإنتر بثلاثية، وانتهت المباراة بخسارة النادي ب3 أهداف لهدفان لأول مرة في الدوري، ولكن عادوا للانتصارات بانتصارهم على اللاتسيو برباعية، وبعد تفوقهم بهدفان في الجولة التالية أمام ساسولو ب 59 دقيقة عاد ساسولو بتسجيله هدفان، منهم هدف في الدقيقة 89 قبل دقيقة من النهاية، ولازدياد الأمر سوءا خسروا في الجولة التالية أمام أتلانتا، وتفوق أتلانتا بهدف، ولكن عاد نابولي بهدفان لتصبح النتيجة هدفان لهدف، ولسوء الحظ سجل أتلانتا هدفان آخران لكي تصبح النتيجة 3 أهداف لصالح أتلانتا ليخسروا لثاني مرة في الدوري، وفي نفس الوقت فقدوا الصدارة لصالح الميلان ب 38 نقطة، ونابولي أصبح ثالثا ب 36 نقطة. أكمل النادي مجموعة الدوري الأوروبي بانتصاره على ليغيا فارسافا ب4 أهداف لهدف، ولكن أيضا خسروا إيابا ضد سبارتاك موسكو بهدفان لهدف، وانتصروا مرة أخرى أمام ليستر سيتي ب3 أهداف لهدفان بعد تفوقهم بهدفان، وتعادل ليستر بهدفان، ولكنهم انتصروا بهدف إليف إلماس الثالث، وأنهوا المجموعة في المركز الثاني ب20 نقاط بنفس عدد نقاط المتصدر سبارتاك موسكو. خسر نابولي أمام صاحب المركز ال11 إمبولي بهدف، ولكن لزيادة الأمر غرابة فانتصروا على الميلان بهدف، ولكن ليصبح الوضع أسوأ وأكثر غرابة خسروا أمام صاحب المركز ال17 سبيتزيا بهدف عكسي من إخوان جيسوس. وبعد عدم خسارتهم أي خسارات في أول 8 جولات من الدوري خسروا ب4 جولات في 7 مباريات فقط بنسبة خسارتهم وصلت إلى 57.1%. تعادل النادي أمام يوفنتوس إيجابيا قبل أن ينتصروا على سامدوريا بهدف أندريا بيتاغنا. في الدوري السادس عشر من كأس إيطاليا واجه نابولي فيورنتينا، وبعد انتهاء الوقت الأصلي بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان توجهوا للأشواط الإضافية، وسجل فيورنتينا 3 أهداف فيها، وخسر النادي ب5 أهداف لهدفان وخرجوا من الكأس. أكمل النادي انتصاراته في الدوري أمام بولونيا وساليرنيتانا وفينيسيا، وتعادلوا إيجابيا في الجولتين التي تليها أمام إنتر ميلان وكالياري، وكان هذا بمثابة إعلان لعودة نابولي لمستواه في بداية الموسم. في الدوري الثاني والثلاثون من الدوري الأوروبي وقع النادي مع برشلونة، وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل الإيجابي، ولكن انتصر برشلونة إيابا ب4 أهداف لهدفان وخرجوا من البطولة بعد انتصار نابولي بهدفان لهدف أمام لاتسيو في الجولة التي تليها قابل الميلان وخسروا بهدف وحيد من أوليفييه جيرو. وعلى العكس تماما حققوا سلسلة انتصارات ل3 جولات على التوالي ضد هيلاس فيرونا وأودينيزي وأتلانتا. في الجولة الثانية والثلاثون أمام فيورنتينا انتهت أول 58 دقيقة بالتعادل الإيجابي قبل أن يسجل فيورنتينا هدفان، وانتهاء المباراة بنتيجة خسارة نابولي ب3 أهداف لهدفان. وأكملوا سلسلة من النتائج السلبية حيث تعادلوا إيجابيا أمام روما بهدف في الدقيقة 91 من ستيفان شعراوي لروما. خسر النادي أمام إمبولي بعد تسجيل نابولي هدفان، عاد إمبولي في آخر 10 دقائق وقلبوا النتيجة ل3 أهداف لهدفان، وبهكذا يكون النادي قد خسر أمام إمبولي ذهابا وإيابا. انتصر نابولي في آخر 4 جولات من الدوري، وأنهوا الموسم في المركز الثالث ب79 نقطة، وعادوا للمراكز الأربع الأولى وإلى دوري أبطال أوروبا بعد غياب موسمان. وكان فيكتور أوسيمين هداف النادي في هذا الموسم في ثاني موسم له فقط مع نابولي. استقطب النادي الموهوب الصاعد والجناح الأيسر الجورجيو كوفيتش كفاراتسخيليا من نادي دينامو باتومي الجورجيو بعقد سار حتى عام 2027 ب 13 ملايين و300 ألف يورو، واشتروا فرانك أنغويسا بشكل كامل من فولهام ب 16 ملايين يورو، وماتياس أوليفيرا من نادي ختافي ب 16 ملايين ونصف يورو، وقلب الدفاع الكوري كيم من جاي من نادي فنربخشة التركي بقيمة 19 ملايين يورو. غادر عدة لاعبين مهمين في المواسم الماضية، أولهم ابن الأكاديمية ورابع أكثر من شارك في تاريخ النادي وأكثر من صنع أهداف
أهدافا في تاريخ نابولي. والقائد لورينزو إنسيني إلى نادي تورونتو الأمريكي بالمجان، وغادر بالصيف على الرغم من أن الاتفاق قد تم قبلها بنصف عام تحديدا في 8 من يناير. والحارس دافيد أوسبينا إلى نادي النصر السعودي بالمجان، وقلب الدفاع السنغالي خالد كوليبالي راحلا إلى تشيلسي بقيمة 42 مليون يورو. وودعه النادي في موقعه الرسمي وقالوا: لقد أمضينا 8 مواسم رائعة معا، تجربة أشياء ستبقى محفورة في ذاكرتنا إلى الأبد. لقد كنت شابا فقط عندما أتيت إلى نابولي، ولكنك رحلت عن النادي بعد أن أصبحت رجلا، مدركا بأنك صنعت تاريخا مع نابولي. بالإضافة إلى سادس أكثر لاعب مشاركة في تاريخ النادي، وهداف النادي التاريخي دريس ميرتنس إلى نادي غلط السراي بالمجان، وفابيان رويس إلى باريس سان جيرمان ب 22.5 مليون يورو، وأركاديوش ميليك إلى أولمبيك مارسيليا بقيمة 9,700,000 يورو. وبهذا قادر أهم 6 لاعبون في النادي آخر 10 أعوام، ابتداء من إنسيني وميرتنس عام 2012 وصولا إلى رويس وأوسبينا عام 2018. في أول جولة من الدوري قابل نابولي هيلاس فيرونا وتأخروا بهدف، ولكن سجلوا هدفان منهم هدف كفاراتسخيليا الأول للنادي. وبعد تعادل هيلاس فيرونا بهدف من توماس هنري قلب النادي النتيجة إلى تفوقهم ب5 أهداف لهدفان، وانتصروا للمرة الثانية على التوالي أمام مونزا برباعية جميلة. Kvaratskhelia a spazio, destro, giro, ancora Kvicha, fa vedere Osimhen, parte, va via Ranocchia e fa 2-0, stavolta non sbaglia. Kvaratskhelia, il dribbling col mancino per il 3-0 e per la prima il corner, palla, giro, stacca Kim e arriva. ولأول مرة تعادلوا سلبيا أمام فيورنتينا، وأيضا للمرة الثانية على التوالي بهدف لهدف ضد ليتشي، وبفضل تضييع لورينزو كولومبو صاحب الهدف الأول ركلة الجزاء لليتشي، لكانت انتهت المباراة بانتصار ليتشي بهدفان للهدف. وفي أول شهر له في إيطاليا فقط حقق كفاراتونا كما لقبه جماهير نابولي كإشارة واضحة إلى صورة النادي دييغو مارادونا، إشارة إلى تشابه أسلوب اللاعبان وحبهم للوافد الجديد، جائزة لاعب شهر أغسطس في الدوري الإيطالي كثاني لاعب يحققها مباشرة بعد وصوله لإيطاليا بعد فرانك ريبري في سبتمبر 2019. بعد الصاني الثاني بهدف أمام سبيتزيا جاءت مباراة أمام البطل السابق ميلان، وبعد 55 دقيقة سلبية سجل بوليتانو هدفا أولا لنابولي قبل أن عاد للجرو النتيجة للميلان بعدها ب14 دقيقة، وأعاد النادي التقدم بفارق هدف على الروسونيري بهدف جوفاني سيميوني، وانتصروا أمام تورينو ب3 أهداف لهدف. وبعدها تم الإعلان عن أن لاعب الشهر هو الوافد الجديد الكوري كيم من جاي. وقع نابولي في مجموعة مع نادي رينجرز وأياكس ووصيف النسخة السابقة ليفربول، والجولة الأولى كانت أمام ليفربول وسحق النادي اللندني بنتيجة 4 أهداف لهدف، وكانت النتيجة على وشك أن تكون 5 أهداف لهدف لولا تضييع أوسيمين ركلة الجزاء. وانتصروا للمرة الثانية على التوالي أمام رينجرز بثلاثية ثقيلة، وكانت أن تكون رباعية لولا تضييع جيلينسكي ضربة ترجيح. وحققوا سلسلة من الانتصارات ب3 جولات على التوالي بعد سحقهم النادي الهولندي أياكس ب6 أهداف لهدف، وتصدروا المجموعة بعد 3 جولات بالعلامة الكاملة ب9 نقاط أمام ليفربول ب6 نقاط. أكمل النادي سلسلة الانتصارات في الدوري بعد أن انتصروا على نادي كريمونيزي ب4 أهداف لهدف، وانتصار صعب ب3 أهداف لهدفان قبل مواجهة روما في الأولمبيكو التي حسمت بفضل هدف رائع من أوسيمين. وانتصروا في الجولة التالية برباعية ضد سوسولو، وكان يعود فضلها لأوسيمين بعد تسجيله ثلاثية. The Georgian tornado given away. Victor Osimhen for his first Serie A hat-trick. Osimhen. وتم الإعلان عن لوتشيانو سباليتي كمدرب الشهر. انتصر نابولي في الجولتين التي تليها في دوري الأبطال أمام أياكس ورينجرز، ولكن خسروا بهدفين ضد ليفربول في آخر الدقائق، والتي أعلنت عن انتهاء سلسلة اللا هزيمة بعد استمرارها منذ بداية الموسم ل17 مباراة على التوالي. وانتهى دور المجموعات بتصدر النادي مجموعته ب15 نقطة أمام الوصيف ليفربول بنفس عدد النقاط، بعد 3 انتصارات سهلة أمام أتلانتا، إمبولي وأودينيزي. افتتحوا عام 2023 بمباراة ضد إنتر ميلان في جوزيبي مياتزا، وللأسف افتتحوا العام بخسارة بهدف إيدن جيكو، أول خسارة في الدوري بعد 15 مباراة بلا هزيمة، ولكن حافظوا على الصدارة بالتفوق على الميلان ب41 نقطة. ولكن بعد انتصار على سامدوريا بهدفان سحق يوفنتوس ب5 أهداف لهدف. كان الله عرضية متابعة مستحيل يا ربان. انظر إلى أوسيمين، وصلت إلى كفارة، وصلت إلى كفارة، كفارة دونا إلى دي ماريا، حاول الكرة بتتهيأ دي ماريا، الله، لكن نشاهد الكرة الآن من جانب كفارة، الكرة بتعدي، الله
عادت إلى كفارة عرضية. الله تظنني وهلة. نابولي بعد الأربعة. انظروا إلى إلماس، انظروا إلى إلماس، انظروا إلى نابولي. في الدوري السادس عشر من كأس إيطاليا واجه نابولي كريمونيزي، وبعد انتهاء الوقت الأصلي بنتيجة التعادل بهدفان لهدفان، ولكن بعد عدم تسجيل أي من الناديين هدفا توجهت المباراة لركلات الجزاء، وخرج نابولي بعد خسارتهم ب5 أهداف ل4 بعد تضييع لوبوتكا ضربة الجزاء، وتبقت بطولتان في الموسم. انتصر نابولي على ساليرنيتانا بهدفان، مما أعلن عن تصدر النادي الدوري بعد انتهاء النصف الأول من الموسم ب50 نقطة بفارق كبير ب 12 نقطة عن الوصيف يوفنتوس والميلان بنفس عدد النقاط، قابل النادي روما الذي يمر بفترة جيدة مؤخرا حيث لم يخسروا بآخر 6 جولات، ولكن على الرغم من هذه الإحصائيات فيما قبل المباراة خسر نادي العاصمة بهدفان مذهلان من أوسيمين وسيميوني. عرضية الله أوسيمين يا رب. ستأتي. أخبروني من المحاولة لم تنتهي. الله مستحيل. بعدها أخذ أوسيمين جائزة لاعب الشهر وأفضل هدف في الشهر بهدفه أمام روما، بالإضافة إلى مدرب الشهر سباليتي كأكثر مدرب توج بها ب4 مرات، وانتصروا بعدها ب4 جولات أخرى كلهم بفارق هدفان على الأقل، قبل أن يخسروا بهدف أمام لاتسيو، قبل أن ينتصروا مرة أخرى ضد أتلانتا بهدفان منهم هدف رائع لكفاراتسخيليا. وصلت إلى كفارة. عدى. مستحيل. الاسم الذي يفتح كل أبواب الجنوب، الاسم الذي يقتحم في إيطاليا كل القلوب، الاسم الذي يتردد. ولكن قبلها أعلن عن كفاراتسخيليا كلاعب الشهر. في الدوري السادس عشر من دوري أبطال أوروبا وقع نابولي مع نادي أينتراخت فرانكفورت، وانتصر النادي بخماسية ذهابا وإيابا ليتأهلوا لأول مرة في تاريخه لدوري ربع النهائي من دوري أبطال أوروبا. بعد أن انتصر نابولي برباعية أمام تورينو تم الإعلان أنه للشهر الثاني على التوالي أخذ كفاراتسخيليا جائزة لاعب الشهر كأول لاعب يفعلها في تاريخ الجائزة، وأخذ جائزة هدف الشهر بهدفه أمام أتلانتا، ولكن خسروا في الجولة التي تليها أمام الميلان بنفس النتيجة برباعية في ملعب دييغو أرماندو مارادونا، ولكن كانت النتائج متوسطة بعدها حيث انتصروا على ليتشي بهدفان لهدف وتعادلوا سلبيا أمام هيلاس فيرونا. في ربع نهائي الأبطال تقابل نابولي مع الميلان وخسر النادي ذهابا بهدف بالناصر، ولزيادة الأمر سوءا طرد أنغويسا. إيابا ابتدأت المباراة بتضييع أوليفيا جيرو ركلة الجزاء بعد تصدي أليكس ميلت لها قبل أن يسجل هدفا بعدها ب21 دقيقة، وأضيع ضربة جزاء أخرى هذه المرة من جانب نابولي حيث تصدى مايك مينيل لتسديدة كفاراتسخيليا، ولكن عاد لأوسيمين النتيجة في الدقيقة 63، وللأسف لم يكن التعادل كافيا لتأهيل نابولي لنصف النهائي ليخرجوا من البطولة بمجموع المباراتين بهدفان لهدف، ولكن خرج نابولي بأداء مشرف بعد تحقيقهم أفضل بطولة دوري أبطال أوروبا في تاريخهم، ولم يتبقى لهم سوى بطولة الدوري. في الجولة 31 واجه النادي يوفنتوس في ملعب آليانز، وانتصر نابولي بصعوبة بهدف جميل من جاكومو راسبادوري في الدقيقة 63. الآن عرضية متابعة مستحيل يا رب. هدف الدوري يسجلون. وبهذا يكون النادي قادرا على حسم الدوري في حال انتصروا في الجولة التالية أمام ساليرنيتانا. ابتدأت جولة ساليرنيتانا في وقت متأخر حيث لم يأتي الهدف الأول لنابولي إلا بعد 62 دقيقة من أوليفيرا، واقترب النادي من اللقب كثيرا حتى تبقي 6 دقائق لانتهاء المباراة حين سجل بوليديا هدف التعادل لساليرنيتانا معلنا تأجيل حسم اللقب. ومن بعدها ابتدأت الجولة 33 من الدوري لنادي الجنوب خارج الديار أمام أودينيزي. إنهم يصلون تصويبة مستحيلة يا أودينيزي. الله يا لوفوريتش، إنهم يضربون هنا من بعيد. كفارة يا رب يا الله الحاسمة. It's a draw, but it is enough. Tonight the world may spin, but the sky must. بهذا التعادل أمام أودينيزي بهدف أوسيمين انطلقت الاحتفالات في جميع أنحاء الجنوب، فنابولي بطل للدوري الإيطالي لأول مرة منذ عام 90 قبل 33 سنة، منذ تشيرو فيرارا، أيماو، أليساندرو رينيكا، أندريا كارنيفالي، كاريكا، زولا، وأخيرا وليس آخرا دييغو أرماندو مارادونا. أعاد نادي الجنوب مجد الجيل الذهبي وأعاد الدوري لملعبه بعد الصيام الطويل. استمرت الاحتفالات حتى الجولة التي تليها أمام فيورنتينا حيث انتصروا بهدف أوسيمين، وكان لأوسيمين فرصة لتسجيل ثنائية
ثانية لولا تضييعه لركلة الجزاء، وانتصروا بعدها ب3 أهداف لهدف أمام الإنتر في الجولة 36 وقبل أن يختموا الجولتان الأخيرتان من الدوري بتعادل وانتصار، وأنهوا الدوري كأبطال ب9 نقطة متفوقين على الوصيف لاتسيو ب16 نقطة. كان صيام نابولي عن اللقب ل33 سنة في المركز الثاني خلف روما صاحب أطول غياب عن اللقب الذي استمر ل41 سنة، فغياب نادي الجنوب يعد من الأطول تاريخيا وليس إيطاليا فقط. أنهى أوسيمين الموسم كهداف الدوري ب26 هدفا، بالإضافة إلى كون كفاراتسخيليا أكثر من صنع في الدوري ب13 صناعة، بالإضافة أيضا إلى كونه من أخذ جائزة أفضل اللاعب في الدوري المقدمة من الدوري الإيطالي، وكان من جاء كأفضل مدافع في الدوري، وأيضا منح لوتشيانو سباليتي جائزة مدرب الموسم من قبل الدوري الإيطالي، وأيضا كان نابولي صاحب أفضل دفاع وهجوم في الموسم حيث لم يستقبلوا سوى 28 هدفا وتسجيلهم 77 هدفا، بعيد عن أقرب المنافسين انتر ميلان ب6 أهداف. وفي نفس الوقت كسر سباليتي رقما سلبيا نوعا ما، حيث قبله كان سفين غوران إريكسون صاحب أطول عدد مباريات بين مباراته الأولى كمدرب وفوزه بالدوري الإيطالي ب 424 مباراة و23 سنة بالمجمل، ولكن كسر هذا الرقم سباليتي ب 524 مباراة و30 سنة بالمجمل. وأيضا كسر الرقم موريتيو ساري كأكبر مدرب يتوج بالدوري الإيطالي، حيث كان ساري في تتويجه مع يوفنتوس باللقب عام 2020 يبلغ من العمر 61 عاما و203 أيام، وكسره سباليتي ببلوغه 64 عاما و58 يوما بتسجيل أوسيمين 26 هدفا هذا الموسم. تخطى صامويل إيتو كأكثر لاعب أفريقي تسجيلا للأهداف في موسم واحد فقط، حيث سجل الكاميروني 21 هدفا موسم 2010-2011، وتفوق النيجيري أوسيمين أيضا على أكثر لاعب أفريقي تسجيلا للأهداف في تاريخ البطولة الليبيري جورج ويا ب 46 هدف ب50 هدفا لأوسيمين، بالإضافة إلى كونه هداف نيجيريا التاريخي في الدوري الإيطالي، بالإضافة إلى حصول كفاراتسخيليا على جائزة أفضل هدف في الموسم بهدفه أمام أتلانتا. وصلت إلى كفارة، عدى، مستحيل مستحيل، الاسم الذي يفتح كل أبواب الجنوب، الاسم الذي يقتحم في إيطاليا كل القلوب، الاسم الذي يتردد. ومن هنا تنتهي قصة نابولي، قصة مثيرة تضمنت أحداثها تهديدا لعدم وجود النادي مرة أخرى في البداية عام 2004 إلى الفوز ب3 كؤوس إيطاليا وكأس السوبر الإيطالي مرة واحدة ولقبان دوري في النهاية. وقد تظن أن بطل هذه القصة لاعب، ولكن في منظور آخر فالبطل الوحيد لقصة البارتنوبي هو رئيسه أوريليو دي لورينتس الذي شهد على كل شيء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.